بتروح العياده اللي انت فتحتها وفي نفس الوقت بتروح تشتغل عند ناس. لغايه 2012 ريجكشن من كل الجامعات. 2012 ربنا اذن جالي ترشيح وزاره الصحه. لسه مش طبيب كامل. الفلوس اللي هتاخدها من البيشنت وانت لسه تريني هي مش حلال. حته ضيقه قوي الناس كلها بتبعد عنها، فانا قلت اخش فيها اشوف الناس بتعمل ايه. في عياده من العيادات قطعوا الصك، تقفل على نفسك عياده عشان تقعد يوم مع اتندي هيجيب لك كام وتاخد كام، طب سعر يمين شمال. كلمت الناس دي بكل المقاييس، ورقه وخسران. بتكلم على الموتيف للناس ان انا قعدت سنتين باخد ريجكشن. كان انا عايز اعلم بقى اللي انا اتعلمته للناس. هو خلاص هو تواجدك على السوشيال ميديا مش اوبشن، خلاص عيادتك هو الجيم بتاعك. بتشوف الناس كلها بتشتري ايه وتشتري اغلى حاجه الناس ما بتشتريهاش. انت ما بتعرفش تتكلم مع البيشنت مش هيستريح. المشكله في الجهاز ده صيانته لوحدها بثمن جهاز تاني. مثلا بحط توبيكال بدوقه في بقي الاول. انا كمان سمعت ان في ناس بتيجي تحضر معاك الكورس وتخرج تعمل نفس الكورس. انا كريم حجازي وده تراي جروب بودكاست. ضيفنا النهارده اختار اضيق تخصص في طب الاسنان وهو الان، ومن اضيق تخصص اختار البروكن فاير ريتريفل. وعلى الرغم من انه تخصص صعب ومتطلباته كتيره من علم ومن مجهود واجهزه بفلوس كتيره، ولكنه احترفه واتقن. ضيفنا النهارده حصل على ماجستير ودكتوراه في علاج الجذور من جامعه عين شمس، عضو الجمعيه المصريه لعلاج الجذور، محاضر دولي وكي او ال في افريقيا واسيا لكبرى الشركات في مجال طب الاسنان عن المايكرو دنتستري، صاحب ومؤسس دنتال بوينت كلينيك ودنتال بوينت اكاديمي. معانا ومعاكم النهارده الكينج الايجيبشن كينج مو صلاح، دكتور محمد صلاح. ازيك يا دكتور محمد؟ حبيبي ازيك؟ اخبارك ايه؟ الحمد لله. سلام، انت طيب؟ صح، انت بالصحه والسلامه يعني. وانا مبسوط جدا ان انت نورتنا النهارده وشرفتنا. انا اللي سعيد بصراحه، اللي ده بالمناسبه ده اول بودكاست اعمله في حياتي. اوكي، وسعيد ان انا اول مره اطلع يعني على حاجه زي على الشاشه، او ان انا اعمل حاجه يبقى معاك انت تحديدا. خلي بالك دي برضو اول مره بالنسبه لي، فاحنا كده احنا بنجرب مع بعض يعني. بس هو الحلو انا بالنسبه لي ان انا طالع معاك، عشان لسه هنتكلم احنا على خلفيات تانية بخلاف ان احنا اصحابه كده، فاللي هو الطلعه نيوترال تماما كده. ايوه، اللي هو كاننا قاعدين على القهوه. بالظبط، احنا قاعدين على القهوه تراي جروب دلوقتي. بالظبط. بغض النظر بقى ان احنا بقالنا شهور بناخد منك مواعيد وان المواعيد كلها مقفله، بس الحمد لله ربنا وفقنا وعرفنا ايه نتقابل. الحمد لله. ربنا يكرمك. طيب احنا البودكاست ده احنا عاملين بودكاست ظريف لطيف كده بنتكلم فيه مع الدكاتره اللي احنا عاشرناهم وعاشرنا قصص النجاح بتاعتهم من اول ما بداوا كانوا طلبه، وبعد ما بقوا طلبه دخلوا امتياز وماجستير دكتوراه ما شاء الله، عياده في اكاديمي في حاجات. فاحنا الحمد لله شفنا تطوراتهم من ساعه ما كانوا طلبه لحد ما وصلوا لحته حلوه هم وصلوا لها دلوقتي. فانت كنت من الناس القليلين اللي وصلوا لحته حلوه قوي في طب الاسنان. الحمد لله. فعايزين نتكلم معاك كده ونشوف الرحله بتاعتك دي. انت اكيد استفدت منها حاجات كتير، اكيد نفسك توصل للناس التجارب بتاعتك، انت عملت فيها ايه، الحلو والوحش اللي فيها. فحابب تحكي لي كده وتعرف لي الاول ايه هو النجاح بالنسبه لك. ممكن برضو كلمة نجاح، أنا شايف إن هي، أو تعريف النجاح بالنسبة لكل واحد، شايفة إن هي جملة كبيرة شوية أو تعريف مختلفة. يعني ما ينفعش إن أنت تحصرها في حاجة معينة، خاصة لكل واحد هتلاقي منظور للنجاح مختلف. ما ينفعش إن هو يبقى حاجة فيكس دي. ممكن في واحد تلاقي مثلا بالنسبة له النجاح هو يعني ستر ربنا عليا بس إن أنا ماشي كويس كده، ودي حاجة في ذات حدها، في ذات حدها حاجة كويسة جدا يعني. في حد ذاتها دي حاجه كويسه جدا. في حد تاني بالنسبه له ان هو عايز يبقى فرانشايز، يعني فاهم، عايز يبقى ده طموح. ولكن احنا ممكن نختصر الموضوع ونخليه نقننه ان انا شايف ان اي نجاح في الدنيا لازم يبقى مربوط برضا ربنا. يعني في نجاح دنيوي وكتير ناس بتوصل له، زي انت ممكن مثلا تلاقي واحد يعني على سبيل المثال اللي انت ممكن تعمل انتشنال اند والفول ارش مثلا، فاهم، او تعمل شغل تاني ويدخل فلوس كتير، بس هو مش مربوط بالبركه او برضا ربنا. فانا بالنسبه من وجهه نظري هو نجاح مش كامل. ممكن من وجهه نظري كامل. في مثال تاني انا بحبه قوي، ممكن لو احنا 3 وداخلين بطوله، انا جايب فضه، ممكن تلاقيني طالع بدبدب على الستيج من فرحتي اكتر من اللي جايب ذهب. ان انا الجول بتاعي انا كنت عايز اجيب انا الفضل. امكانياتي والفتره دي وتجهيزي ان انا اجيب الفضه، في حين اللي ممكن تلاقيه جايب برونز
عشان هو كان عايز يجيب ذهب وما جابش الذهب، تلاقيه جايب اعلى منيا، ده فضه وبرونز، بس مش هو مبسوط لا نفس بالظبط. الانبساط. فهو ممكن نختصره ان هو ريجاردنج للجول اللي انت عايزه، هو ده ممكن يبقى ومربوط تاني برضا ربنا. يعني انت في جول انت بتعمله ده يبقى النجاح بتاعك. صحيح. كل واحد فينا ليه جول مختلف يعني، وبلاش نبص على الجول بتاع بعض. كل واحد يخليه في ورقته. بالظبط كل كده. واحد يخليه في ورقته. عشان ده اللي مزعل الناس كتير من بعض. طيب دكتور محمد صلاح، طبعا انت النهارده بقيت واحد من الناس المشهوره جدا على الله يكرمك. السوشيال ميديا، والناس اللي بقوا محاضرين في مصر وبره مصر. عندك توبكس كتيره بتتكلم عنها في كل حته في العالم. فالناس حابه تعرف انت درست ايه في الاول. اكيد طبعا طب اسنان يعني، بس اقصد يعني ايه الدراسات اللي انت درستها، ايه الشهادات اللي انت خدتها علشان توصل اللي انت وصلت له النهارده. ده احنا كده بنتكلم ان انا اندر جراد ولا انا بوست فخلينا جراد؟ نتكلم في الاول. بدأت ازاي دخلت طب اسنان، كانت الدنيا ماشيه ازاي، وبعد كده لما خلصت درست ايه بعد كده. ممكن هقول لك حاجه ما قلتلهاش لحد قبل كده، ممكن تبقى مفارقه اصلا، ان انا اصلا في الاول ما كنتش عايز اطلع دكتور اسنان اصلا. انا عايز اقول لك ان في مثلا 50% من الناس اللي حضرت معايا البودكاست ده قالت لي انه في الاول يا ما كانوش عايزين يخش طب اسنان، يا اما استخسر المجموع فقال لك اخش طب اسنان. بص انا الموضوع معايا مختلف شويه، وهتلاقيه لحد الحاجات دي كوميديه شويه. هو انا في الاول فاكر ابويا وامي دكاتره اسنان الاثنين، ابويا اصلا ماجستير فيشيال والاثنين قصر عيني. اوكي. وكل اساتذتي هم كانوا اساتذتهم، فتلاقينا الجيل ده هقول حاجه ممكن الموضوع يبقى كوميدي شويه. انا كنت من الناس اللي مجنونه بنبيل فاروق وروايات رجل المستحيل والكلام ده. فانا الراجل ده كان عامل لي مايند ووش ان انا ضابط مخابرات. تطلع يا حبيبي اطلع ضابط مخابرات. ده قولا واحدا يعني نايم عاشق نبيل فاروق ده يعني. فخلاص جه المجموع وبنملى بقى الرغبات، ما كانش زي دلوقتي اونلاين. فرحت كاتب نبيل فاروق. لا انا عايز كليه المخابرات بقى، انا عايز اخش شرطه. فبابا بيقول لي يا حبيبي يا حربيه شرطه مش هنهرج يعني. ما كده المجموع ده، فهو اوتوماتيك تلاشى اللي انا بقوله ومسك هو الرغبات، كتب كل طب من القاهره لاسيوط. قال لك بس يا حبيبي انت مش عارف. بس يا بابا بس يا بابا قلت له خلاص لو هو طب اطلع مخ واعصاب جراح، المهم انا بشوف حاجه فيها تشالنج يعني. انت ده المينتاليتي من الاول يعني. فجت طب اسنان عين شمس. حلو. بس جينا بعد دفعه كام؟ انا 2007. ما شاء الله. اسوأ سنه ما حبيتهاش في الكليه اعدادي من البدايه. السنه اللي بكرهها في حياتي يعني. انت بتدرس حاجات مالهاش علاقه بالطب اصلا وكلها علوم والكلام ده كله، بنشرح ضفادع وارانب وسكارس وحاجات كده اللي هي مش تبع يعني ما تلاقيش نفسك فيها خالص. ولكن مثلا خلال الكليه انا ممكن تربيتي جيش شويه يعني، في ديسيبلين. بتحب او ما بتحبش دي حاجه ترجع لك يعني انت في تراك. فانا مثلا بتسالني على الدراسات عشان ما نطلعش بره السؤال او جوه التوبيك، انا كنت اثناء الكليه انا ما بعملش حاجه في حياتي غير ان انا بذاكر طب اسنان، بروح الجيم في الاجازه حتى مش في الدراسه عشان ما فيش وقت. يعني الفول داي بتاعك مذاكره هو اصلا ما فيش يعني انت بتصحى من النوم 5 الفجر تروح تيجي تخلص يا دوبك هتنام ساعتين، ما فيش وقت. ما كانش حتى في وقت العب رياضه. فانا كان بالنسبه لي الاجازه كان ساعتها بقى الشيخ عمرو خالد الشباب والصيف، فانت عندك الاجازه فيها رياضه وقران، وكنت باخد كورسات كمبيوتر مثلا او ممكن انجلش في الاي يو سي. حلو. حياتي كلها هي مذاكره يعني ما بتطلعش بره كده. بعد كده انت بتتكلم بقى على الامتياز، كان انتحار بمعنى كلمه انتحار. طب انت شايف بس الاول الحته دي، انت شايف هل ده كان بسبب الوالد والوالده ان هم حاطينك في التراك ده، ولا انت كنت حابب تمشي في التراك ده؟ بص لا انكر يعني بابا الله يرحمه كده اللي انت وماما اللي هو السيستم نفسه اللي هو سيستم يعني مذاكره في جيش يعني. ما فيش حاجه يعني انت ما فيش حاجه يعني انا متربي ما فيش حاجه اسمها الساعه اللي انا قاعد دي ما بعملش حاجه. في تأنيب ضمير، عارف؟ لازم في حاجه بتتعلمها يا بتتعلم يعني يا فاهم، يا بتشتغل يا بتنام يعني وتريح جسمك، مش نوم ان انت عشان تلحق تكمل. بالظبط. فاللي هو لا انت يعني عندك ديوتيز دايما، في حاجه اسمها يعني تو دو ليست. مفيش حاجه اسمها اليوم بيعدي كده يعني. بتعمل اكتيفيتي، عندك صله رحم، بتروح مشوار، لكن قاعد في اللا شيء. او ان انت حتى في الاجازه انا ما افتكرش ان انا في الاجازه كنت قاعد زي كل اصحابي اللي هو بيلعبوا طول الوقت يعني. الاجازه كانت متقسمه ان انا مثلا عندي ديوتيز وحتى قبل الدراسه بشهر كنت بتعمل زي بري وورك او بتبتدي بقى تعمل ريفريشمنت للسنه اللي انت داخل عليها. يعني انا مثلا لو بقارن دلوقتي لا يعني ما تلاقيش حد بيعمل الكلام ده. فانت هتلاقيني اكتر للستايل بتاع كريستيانو يعني مش ميسي. تحب الكوره شكلك.
بحب الناس اللي عندها يعني جول وبتشتغل على نفسها قوي قوي حتى لو هي مش جيفتد. مم. انا بحس ان هو الجيفتد زي ده كريستيانو، يعني تقصد زي كريستيانو. جدا. يعني انت ممكن انت ما فيش اي حاجه، وده يعني خلينا برضه متفقين ان احنا يعني القعده دي ليها جول. طبعا. وانت جزاك الله خيرا على الموضوع ده اللي انت قلت لي اصلا، وده اللي خلاني اجي. مم. يا دكتور انا شايف ان في سنه يأس للشباب وبتاع، فاحنا عايزين نبقى بندي موتيفيشن بوزيتيف للناس. انرجي يعني. يعني كفايه سواد في اللي احنا فيه. كفايه صح. كفايه ايران واللي بيحصل فيها. طيب يعني انت دخلت الجامعه، الدنيا مشيت تمام، يعني واضح كده من كلامك ان انت كنت مذاكره تمام، اوائل برتب على طول، الدنيا كانت ماشيه كده. ربنا يبارك لك. يعني خلصنا الجامعه، دخلت يعني امتياز. دخلت امتياز. بعد دي كانت السنه امتياز الفارقه في حياتي في طب اسنان. في الامتياز يعني من ما كنتش بدري. بحب طب اسنان وانا في الجامعه بالمناسبه، ما مم. كنتش بحبه. لما ابتديت ان انا اشتغل از كلينيشن انا حبيت طب اسنان. ابتديت تتمرن بقى وتنزل العيادات وكده تقصد؟ انت ابتديت تكتشف نفسك. ده اللي انا مم. بتكلم عليه، ان انت في مرحله الامتياز انت مثلا دارس مثلا حوالي 14 توبيك او 14 سبجكت ماده عندك في طب اسنان. انت مش عارف ايه اللي بيناديك او ايه اللي انت مم. بتحبه، يعني انت مم. فاهم. فابتديت ان انا كان من حسن حظي ان انا وقفت مع استاذ دكتور احمد عبد الرحمن. طبعا. فاهم، اللي هو الاب الروحي عندنا طبعا. لعلاج الجذور. مم. فانا حببك في الموضوع. بص، اللي حببني حاجتين ودي تحسب لدكتور احمد يعني. اول حاجه ان انا شفت اللي انا كنت عمال اقرا في الكتب، ودي كانت ميزه ان انا بقرا كتير. وده بيرجع ان انا من وانا صغير انا بقرا اصلا، بحب القرايه، فاهم يعني مجنون قرايه. فبس انت بتقرا حاجات مش فاهمها. يعني على سبيل المثال السنسور ده، ما كنت يقول لك كان في ستيشن، انا كان ساعتها المفروض بقى كلمه كان بيقول ستيشن فاهم اوضه يعني. فضاء. فاهم. انت بتتكلم في الفضاء. فدخلت العياده، ايه ده، هو ده السنسور، لقيته ده موجود عادي. الميكروسكوب. فاهم. فاللي انا بقراه شفت لقيته قدام عيني عملي. بيتطبق، مش خيال علمي. الكلام ده ساعتها ما كانش موجود في الجامعه بقى. حضرتك انت بتتكلم، انا لما وقفت في العياده مثلا بتتكلم في 2008 كان دكتور احمد اليوتيوب بالنسبه لنا يعني، فاهم. دي رقم واحد. رقم اتنين، التخصص نفسه كان فيه تشالنج مش طبيعي. انا بشوفه بيعمل حاجات بالنسبه لي تشالنجبل جدا، مش طبيعي. ثلاثه بقى سكسس ريت. يعني ما كنت قاعد اسمعه وهو بيتكلم مع البيشنت وهو بيقول، فبيقول لك لا هنا 95 96، ده احنا لو الحاله مش هاي سكسس ريت ف 85. حضرتك 85 ده عندنا في الجامعه ده امتياز. 85% دي 85% بالنسبه لاعدادي في الحياه وثانوي انت فاشل. صحيح. انت مش جايب طب. ما في دخلت طب الجامعة عرفت ان حضرتك انت كده انت تمام. داخل في اول الامتياز يعني، فانت بقيت بتفهم البرسنتج بتاعت السكسس والسكسس ريت. ده في حد ذاته ابتدى يخلي مخي اللي هو تخصص نسبه النجاح فيه عاليه، بس محتاج ان انت راجل يعني ما فيهاش يعني كده تمشي على الطريق هتوصل بس. ايوه بس برضو يعني برضو هي حته الامتياز دي هي اللي ابتدت تخليك، او الفتره بتاعت الامتياز دي هي اللي ابتدت تخليك تروح للاتجاه ده، للاتجاه الاندو، وتبدا ممكن تقول ان تركز تركيزك كله فيه. الباشن ابتدى ياخدني، وابتديت ان انا اروح وحسيت ان هي محتاجه تمرين كتير. وحاجه تانية، انا حتى مشيت عكس اصحابي شويه في فتره، وده احنا بنتكلم عليه ان انت مش لازم الجماعه تمشي معاها قطيع. كل اصحابي في الوقت ده كان اغلبهم مركز ان هو يحط التايتل ان هو يكتب دكتور ويبتدي ينزل يشتغل في عيادات وياخد فلوس. انا ما سالت يعني فتوى ساعتها ان انا اسمي طبيب امتياز، لسه مش طبيب كامل بالظبط. فانت الفلوس اللي هتاخدها من البيشنت وانت لسه تريني هي مش حلال. يعني انت وصلت للتفصيله دي. انا برضو خليني اقول حاجه عنك. يعني دكتور محمد من علاقتي بيه، يعني انا بقالي سنين اعرف دكتور محمد، يعني اكتر من ممكن نبقى 15 سنه تقريبا، ممكن نقول من 2016 12 سنه حاجه كده يعني رقم حلو. يعني هو الراجل ده بيهتم بالتفاصيل لدرجه مرعبه. اخرهم الكابينت اللي احنا كنت لسه بعتها لك امبارح دي ولا اول امبارح، لسه اقول لك. وقال لي انا عايز اللون يبقى ابيض، مش ابيض ده. هو بعت لي صوره لكابينت بيضه بيقول لي انا مش عايز الابيض ده، انا عايزها بيضه. فانا ما بقتش فاهم يعني انهي درجه من درجات الابيض. فدي نبذه بس عن دكتور محمد. هو التفاصيل بالنسبه له هي حياته، دي عامله لي مشكله في حياتك فعلا. يعني انت بتخش في التفاصيل لدرجه هي ممكن تعدي على ناس كتير. فانا بتهيالي ان انت اختيارك للاندو ده كان بسبب انه حته ضيقه قوي الناس كلها بتبعد عنها، فانا قلت هخش فيها اشوف الناس بتعمل ايه جوه. لا لسه هنتكلم على الحاجات التانية. بس هي كانت الفتره بقى بتاعت الامتياز دي ان انا عرفت ان انا
ما ينفعش اشتغل فانا معلش انا اه هقطعك بس في الحته دي. فانت دورت في الحته بتاعت ان انا اشوف الفلوس اللي هتجيلي دي الاول دي حلال ولا مش حلال. فانا ساعتها قررت ان انا اه جالي كل الاوفر ان اشتغل في عيادات برايفت، ما لا نزلتش. طب اسيستنت طيب كنت بنزل اسيستنت بس مش عادي. باخد فلوس، نازل اتعلم. فانا اللي كنت بعمله في فتره بس ثانيه واحده معلش عشان الناس ما تفهمناش غلط، انت نازل اسيستنت في عياده وانت بتساعد، فانت بتعمل شغل، فانت هتاخد مقابل لده لا، برضو؟ لا. انت نازل عشان تتعلم. احنا ما كانش اه فيه الرفاهيه بتاعت دلوقتي ان انا نازل اسيستنت فان هو وان وين سيتويشن، فان انا نازل اساعد الدكتور واخد فلوس. اه لا، انا كنت ساعتها الامتياز بالنسبه لي المورنينج شيفت. ماشي. انا يمكن حتى الفتره دي في حياتي انا كنت اندر ويت. امم يعني حتى الجيم وقفته بسبب ان انا ما كنتش بلحق. كنت بصحى 5 الفجر واجري على تطلع عين شمس. الجامعه اجري على عين شمس اه كنت خلص بنزل الجامعه. دمرداش. واحنا عندنا هناك كنا برضو الموضوع كان فيه سبق، اللي يجي بدري هو اللي بياخد اليونت. اه تمام. مم. فكنت بجنزر اليونت حرفيا، بحط عشان الحق اروح فاكر انت اشتغل. الشنطه الفلامبو بتاعتنا كنا نحطها دي، مم. واقعد هناك من ابتدي اول بيشنت يخش الساعه 7. كانوا بيمشوني من العياده. كان عندنا داده اسمها ام وليد، كانت بتنزل على سكينه الكهرباء عشان تمشي. فانزل 6. آه. وكنت بنزل ساعتها في عياده دكتور حمدي الزاد، الله يرحمه، في الله يرحمه. كان في روكسي، مم. ودكتور احمد عبد الرحمن في سفيه. مم. فانت متخيل ان انا من الصبح وبطلع جري طيران من هنا عشان تقف في العياده هناك. طبعا لازم تبقى رايح هناك شيك، ريحتك حلوه والاثنين ما فيش فلوس يا باشا. بدون انت مقابل، يا بي انت حلم حياتك تتعلم تقف مش بس تاخد معاهم. فلوس. فلوس ايه مم. في. مم. فانا ما كانش عندي وقت. طبعا في الوقت ده ناس تانية من اصحابي كتير كتير وعملوا فلوس وفتحوا عيادات، هو لسه في امتياز، وناس جابت عربيات ربنا كرمها، وانا كنت صفر ماديا صفر. مم. انا كنت عامل في الفتره دي زي السفنجه اللي هي عايزه عارف من همان ملا يشبعان، طالب صحيح. العلم وطالب. انا بقى كنت مم. طالب العلم اللي هو يعني بص بشفط عطشان علم كل بس حاجة. مم. مش مم. فاضي حتى مم. اتكلم معاه. وحتى مامتي كانت في البيت، هي كانت بتقول لي يعني ما كانش عاجبها برضه ان انا بعمل يعني خلاص بقى بتموت نفسك يا ابني ليه؟ ومش وبرضه انت برضه انت اتخرجت، فانت برضه مش عايز تاخد من اهلك فلوس. مم. فاحنا كان بيتصرف لنا راتب طبيب الامتياز من الجامعه كان 350 جنيه. كنا بنعمل الابونيه بتاع المترو عشان تمشي حالك يعني. وفاكر ان انا كنت بروح اشتري شويه ماتيريال عشان اشتغل. يعني مثلا كنت بروح اجيب اليونيمتريك بوست بتاع دنت سبلاي، مم. وانزل اشتري حاجات معينه حتى لو الجامعه مش هتوفرها لي، بس انا عايز اشتغل بالتكنيك ده. مم. حتى لو مم. شفت بتقول لك 350 جنيه كان يعني ما انا فيش. فاكر انت كنت بتيجي تراي جروب، لما كنت بتيجي تراي جروب تشتري الماتيريالز بتاعتك في فتره الامتياز وقبل فتره الامتياز، انت كنت دايما تحب تقرا الحاجات اللي مكتوبه على بالظبط على الفلايرز، البامفلتس وتفتح يعني. البامفلت وتبدا تشوف وده الحاجات دكتور اللي ايهاب كان جوه بيحب الفلاير الموضوع اللي ده جوه، ودي بتاعت ايه، وتروح تسال وتعمل طب ودي احسن ولا دي احسن، طب دي سعرها كام. فبرضه ما كانش كل الدكاتره بتعمل كده. كان هو الجامعه بتقول له والله هات كذا او احنا هنشتغل بكذا، recommendations. فخلاص بروح اشتريه وخلصنا. انما لا، انت كنت دايما تقف وتقعد تقارن بين الماتيريالز الموجوده، ودي كانت حاجه تحسب لك يعني. الحمد لله. طيب انت بعد ما خلصت امتياز، انا متخيل ان انت حسيت ان انت مهنتك كطبيب شداك. انت حاسس ان انت لا انا اتخلقت عشان اشتغل دكتور. يمكن عشان بقى فيها تشالنج، لان انا ده افتكر كنت عايز اخش مخابرات او بعد كده مخ واعصاب وقلب ما خلاص مفتوح، بقى، ما حاجه في الحاجات دي. فخلاص بقى الحاجات دي ايه جلت كلها. ايه بقى الحاجات اللي هي في طب خلاص اسنان بقى هتاخد اخش لك اندو. التشالنج. اما وقفت مع دكتور احمد طبعا الاندو، لدرجه ان انت هقول لك حاجه هتضحك عليا يعني. انا بقى من كتر الباشن اللي خدني، انا كنت ساعتها في امتياز بشوف البني ادمين ازروت كنال يا يعني اللي هو نايم بالليل في اندو يعني كنال في اندو السقف. اندو بس سيفيرلي كيرفت كمان. كانت لسه بقى البروكون فايل دي ما وصلنالهاش يعني. مم. بس اندو يعني تخصص شرس وبتاع، وكل الناس بقى في الوقت بتكرهه، اه كل الناس بتكومبلين منه، أنا بقول لك ودايما في الدنيا كانت واسعه قوي يا دكتور آه. محمد يعني. طب انا هقول لك في على حاجه، تخصصات كتير قوي، انت هقول لك دخلت في طب هقول ادي لك حته على في حاجه مثلا الدنيا. كوميديه برضو في الفتره دي. انا 2009 كان برضو الامبلنت كانت بتطلع، وكان دكتور احمد مم. بركات والقصر العيني كان بيعملوا كورس. انا رحت خدت كورس امبلنت بس ما جاش معاك سكه ده شكله. ودفعت فلوسه ساعتها، كان ساعتها بما يعادل حوالي $1,500 في الوقت ده. يا وكنت تاخد المفروض شهاده تبع جامعه دي جي اي وبعد ما خدت الكورس ده، انا بتكلم عليه بقى الممارس فارس. يعني حسن يجي يتكلم في وقتنا احنا، كان البيشنت يعني هي كان افورد ان يدفع لك فلوس اندو، بس مش كل البيشنت كان افورد ان يدفع امبلانت. صحيح. فاللي حصل انا خدت كورس وشهاده واتركنت على الحيطه، ما جربتش.
ففضل دايما اللي انا بشتغل بيه هو الاندو والبيشنت بيجي لك ببين يا خلع يا اندو يا خلع يا اندو يا خلع يا اندو. دلوقتي بقى في ناس كتير قوي سبيشالست لموضوع الاندو بقى يشتغل في كذا عياده. يعني هو ما بقاش في دماغه ان هو يروح يشتغل او يفتح عياده بنفسه، بقى يقول لك انا هروح للعياده الفلانيه، عياده كبيره ومحتاجه السبيشاليتي دي، فانا هروح اشتغل فيه، واروح هنا واروح التجمع واروح مدينه نصر وهكذا. انت ليه فكرت ما تعملش كده وفكرت انت تفتح عياده، ولا انت ما فكرتش تفتح عياده في الاول؟ بص، بالعكس انتوا اول حد اتعاملت معاه، لان انا فتحت عياده. انا 2007 خلصت امتيازي، 2008 فتحت عياده 2009. على طول؟ اوكي، ودي حتى بقولها كانش في دايما. جيش؟ لا الحمد لله. الحمد لله. عشان تمارس شويه رياضه المخابرات بتاعتك. يمكن الفترة دي كانت فيها حاجة مختلفة بالنسبة لي، وده أنا بقوله لكل الشباب حتى اللي بيقفوا معايا وكده، اللي هو عيادتك هو الجيم بتاعك. يعني مهما رحت، يعني أنا بالمناسبة أنا كنت فاتح عيادتي وكنت بروح عيادات، لأن إحنا بنتكلم في الأول وفي الآخر وأنت لسه فريش جراد، محدش يعرفك، سوري يعني في السوق، أنت مين انت يعني؟ فتحت عياده فين في الاول؟ فمين هيجي لك في الاول؟ فانا فتحت كنت فين الاول كان عيادة؟ لسه في مكان كده مش معروف. ده انون مش عايز يقوله. في الفتره وقعدت فيه كتير، ماشي. فكنت انا ببقى هنا وهنا، ما ينفعش ان يعني هو تقصد يبقى بتروح العياده اللي انت فتحتها وفي نفس الوقت بتروح تشتغل عند ناس؟ حلو. وفتحت اللي هو مش مع بابا، يعني انا لوحدي. اوكي تمام. فاللي هو العياده دي كانت بتاع بابا لا اصلا؟ لا الجديده بقى دي مالهاش علاقه، انا فتحتها لوحدي لان برضو انا كان عندي صدام مع عيلتي، هم جي في بلاك، تمام، الاولد سكولز شويه، وبرضه انا كان في دايما عندي ديسبيوتس بينهم وبين بعض، اللي هو ليه التكنولوجي دي، ليه الجهاز ده، الى حد ما ما كل احنا حلوين اصحابك وشغالين كده وكل حلو اصحابك والدنيا تمام. بيشتغلوا بكده وبتاع. فانا مش هنسى الموضوع ده، احكي لك عليه، ان انا في 2009 خدت منه 5000 ونص. الرقم ده 5000 ونص ايام 2009 كبير. انت كسر ال 1000 دولار. كان رقم مش الناس مستوعبه ان احنا كنا بنتكلم فيه. انا كان الدولار ساعتها كان ب3 ونص وب4 وب5، كان ايام حسني مبارك والكلام ده. فقلت اجيب ايبكس لوكيتور ب 5000 ونص ساعتها. من جد ساعتها. ايه الرقم ده يا عم؟ فهو برضه متخيل ان انا داخل بالايبكس وكده هخش بثلاجه بقى يعني. جايب جهاز. داخل كان ساعتها اللي هو بتاع اللي هو كان بتاع ماني قد كده ده. فايه يا ابني ده؟ فقلت له ده الايبكس لوكيتور. ايه يعني ده هيخليك ما تشتغلش بالاكس راي؟ قلت له مع الاكس راي. فطبعا ابنك انت بتهرج بقى. انت بتهرج. يعني انت هتشتري ايبكس لوكيتور واكس راي كمان؟ احنا كنا جايبين الاكس راي كده كده. فاللي هو ده ليه بقى؟ عشان اكيرسي. اكيرسي. ادي ابنك بقى، ادي ابنك اللي هيودينا في داهيه. بالظبط يعني. فده قصه ان انت عشان ما نتوهش يبقى لازم الاسئله بنوضح للناس. تفتح عيادتك في الاول ولا لا؟ انا مقتنع ان عيادتك هي شيء اساسي، لان انا لما رحت في عيادات كتير ما حدش كان بيديني مساحه ان انا امارس اللي انا بتعلمه. يعني انا هقول لك على حاجه ممكن ما تصدقهاش. انا في عياده من العيادات قطعوا السكشن. يعني ايه قطعوا السكشن؟ شالوا السكشن من اليونت. عشان ايه؟ قال لك دكتور محمد طول ما هو شغال بيشتغل بالهاي فوليوم سكشن كتير، فيبوظ لنا الكمبريسور. بالظبط اكزاكتلي. طب نشيل الكمبريسور حرفيا يعني. يبقى انا كنت ايام زمان ما كانش لسه في علم رابر ده وصلنا له، فكنت بتحط العيان مثلا نص خداديه في بقه من القط مع السكشن، يقعد يشفط بقى. فانت بالنسبه للناس اللي انت بتشتغل عندهم مش شايفينك قد. انت عايز تشتغل زي ما الكتاب بيقول بالظبط نفس اللي انا اتعلمته وعايز اجي اطبقه. يعني دكتور شرنوبي ما هو صاحب العياده وشغال ما شاء الله، ايه العزل ده؟ وليه اكس رايز؟ وفي عيادات كنا بنروح فيها ما فيهاش اكس راي، فانت كنت بتضطر تحط الماستر كون جوه السنه وتحط عليه تمبري وتبعته بقى المركز الاشاعه يعمل اشاعه يرجع بيه. هو ايه ده؟ بتاخد كذا سيشن وليه بتطول؟ هو بيذاكر جوه. في كومنتات فالمكان الوحيد اللي انت هتعرف تمارس فيه الطقوس بس حتى لو مش هتجيب فلوس، بس هتعرف ان انت تتمرن صح. انت في شغلك بتحاول على قد ما تقدر تراعي ربنا وتشتغل كأنك بتشتغل حد من عيلتك. لنفسي يعني حد من عيلتك او لنفسك علشان تطلع الشغل اللي انت راضي عنه. ودي كانت كلمة كان قالها حد من اساتذتي بس مش فاكر في الجامعة، كان بيقول انا ما بجيب مثلا بحط توبيكال بدوقه في بقي الاول. صوديوم هايبوكلورايد اللي انت بتحس البيشنت ايه متضايق منه بحطه في بقي عشان استطعمه واشوف عامل ازاي. فانت يو هاف تو ان انت يبقى فيه جزء اللي هو الهيومن بين ده يعني. فانت
بدات السكه بتاعت او الكارير بتاع ان انا خلاص انا دكتور سنان، هاخد السبيشاليتي دي بتاعت الاندو، هشتغل، هفتح عياده، هخش الكارير ده. ما فكرتش في لحظه من اللحظات طب ليه ما كنت اشتغلت زي الناس اللي بتشتغل في شركات، او كنت سافرت مثلا، كنت رحت دولة من دول الخليج؟ يعني كان ساعتها بتهيألي كان كل ده الكلام ده مطروح، خصوصا بعد الثورة. في ناس كتير قوي سافرت بعد الثورة. فكره السفر ان هي كانت تجي لي في الوقت دي ما كانتش مطروحه في دماغي خالص، مم. خاصه انا بحب عيلتي يعني واتاتشد ليهم وكده. الاوبشن التاني ان انت بس تشتغل في شركات تانية. شركات بص هقول لك على حاجه تانية ممكن محدش واخد باله منها. احنا اول ما اتخرجنا مم. كنت انا بقعد مع اصحابي، مثلا المهندسين الضباط اللي شغالين في مالتي ناشونال، كلنا بقى مدرسه واحده يعني. اه انا كنت اقل واحد فيهم في السالري، كنت طالع في امتياز كدكتور سنان يعني. ما كحياني فيش يعني ما ما فيش فيش. ما انت بتقولي ما كنتش تاخد فلوس اصلا. فاصحابي اللي هم كانوا نيجي نقعد بقى على القهوه زي ما بتتكلم وكده، مم. مثلا تلاقي واحد صاحبي بقى مهندس بترول مالتي ناشونال بقى، كان مم. لسه بقى جايب الايبود والكلام دوت وجاي من انجلترا وكده، بياخد بقى ساعتها 7 8. فانت بتبص له ايه ده؟ اوف ايه ايه ده يا ده عم؟ ده رهيب. ده انت لو قعدت تصرف وهو اللي فيه لحد بيحسبها ما تموت وهو بقى اللي على مش اي، هتخلصهم. وهو على اي قعده هو اللي بيعزمنا وبتاع، وانت رحت شغالي وجيت بقى، ده شغال في وشلمبرجير البترول. وجاي والسيفتي وبتاع. ولكن انا بتكلم بقول احنا الكامباك بتاعنا بيجي بعدين. مم. واعتقد احنا كنا بنتكلم في الموضوع ده مع بعض صح. قبل كده، مم. ان احنا مم. يا جماعه ما تستعجلوش. وده اللي هو بالنسبه للشباب الصغير اللي هو عايز يبقى زي الفاست فود. الفلوس هتيجي امتى؟ هو اهم بسرعه اول سؤال بعد هي ما يتخرج، هتيجي، اللي الفلوس هو هتيجي امتى؟ بعد كده الناس مش قادره تفهم ان هي بتيجي لوحدها والله. مم. فخدت العياده وبدات الريسك، بدات اول عياده، مم. العياده اللي هي كانت بتاعه الوالد لا قديمه، خالص خالص. لوحدك انا بادئ تماما. لوحدي تماما، تمام. بدماغي بكل حاجه، حلو. كاتب الشيكات كاتب الشيكات على نفسك ومظبط حالك، طيب زي الفل. طيب ليه بقى دينتال بوينت؟ وليه دينتال بوينت اكاديمي؟ دي كانت الاستيب رقم 2. ما ابتديت ان انا عايز انقل في مكان تاني، وهي البوينت زي ما انت تقول التفاصيل وسيرتن تو ذا بوينت وبوينت. وانا مقتنع دايما ان فحبيت البوينت دي هي دي المكان الالتقاء اي حاجه. مم. فانت هو السؤال ليه الاسم ولا ليه عملتها يعني؟ ليه عملت دينتال بوينت؟ الاكاديمي دي؟ اول كانت دينتال بوينت كلينيك. تمام. وانا بعد ما عملت دينتال بوينت كلينيك كنا احنا في الفتره دي 2016، دي كانت انطلاقه ان انا ابقى سبيكر. حلو. وانا اصلا في الاول لو احنا رجعنا بس في 2016 يعني انت قعدت فتحت في 2009، مم. ومن 2009 ل 2016 ايه بقى كانت الفترة دي بتعمل فيها ايه؟ كلينيشن عادي. وانا بالمناسبه مش على طول اتقبلت في الماجستير، مم. قعدت كذا سنه بنترفض. مم. لدرجه من ان عين انا شمس برضه قدمت في عين شمس؟ قدمت في جامعات مصر كلها. ما كنتش بتقبل. وساعتها كانوا هم بيعملوا حاجه كان الجي بي اي، مم. والجامعات الخاصه كان دايما الجي بي اي بتاعها اعلى مننا. مم. احنا كجامعات حكومه فهم طبعا اوريدي كان فاحنا كان عندنا في 5 اوبشنز بيخلوك تخش. يا اما انت عضو هيئه تدريس هم مم. عايزين ياخدوك جالك تعيين، او ان انت بيجي لك تكليف وزاره الصحه فبيجي لك حاجه اسمها ترشيح من وزاره الصحه، مم. يا اما ترشيح من الداخليه يا الحربيه، يا اما بيتقال عليه حاجه اسمها نايب زاير، كنت انت بتروح تقدم نايب حلو. زاير. انا كنتش اي حاجه من الحاجات دي، ولا واحدة وبعافر لوحدي زي الناس بتقف في الطابور وتاخد لغايه ما جيت بجد؟ في اخر سنه رحت اتقبلت. للدكتور احمد. لا خالص، احبطت. وساعتها بابا قال لي هكلم لك اي حد من زمايلي اشمعنى الاندو يعني مم. هيتقال عليك ماجستير هو اندو. انا عايز ففي الاخر انا من كتر الريجكشن ده انا ابتديت ان انا اشك يعني. مش تعند. لا فعملت ايه؟ قمت واخد كل شغلي مم. ورحت قلت للدكتور احمد انا عايز مع حضرتك ميعاد واعمل لي ايفالويشن لشغلي. لو انا شغلي فعلا لا يستحق ان ابقى اندو خلاص يعني نشوف سكة تانية. اما خلاص احنا بتقول استخاره وكده. فاما رحت لقيته سالني سؤال فبيقول لي هو انت بتشتغل باني روتري فايل سيستم؟ قلت له أنا بشتغل مانيوال. ايه ده شغلك انت مانيوال؟ فلا تمام وكويس وكده. فاصريت. انا بقى ده اللي بتكلم عليه لو احنا بنتكلم على الموتيف للناس، ان انا قعدت سنتين باخد ريجكشن، وبعد كده انا ما كنت شغال في وزاره الصحه طبعا كنت داخل مرعوب ان انا مم. هبقى هيحصل لي ديكلاين او كده. فهقول لك حاجه ما قلتهاش لحد قبل كده، ممكن تبقى دي حصر بالنسبه لك. مم. المكان اللي انا اتعينت فيه كان المكان مش مؤهل لاي حاجه خالص، وساعتها دماغي قفلت تماما ان انا مش عارف اشتغل في الكوميونتي دي، وكانوا بيتريقوا في عليا. وزارة الصحة. مم. للأسف. فعملت ايه؟ بقيت اكلم صحابي وابناء احنا في شهر رمضان برضو، كل واحد هيطلع زكاه مال، هاتوا الفلوس دي وانا هنزل. انا كنت باجي لكم بقى
هنزل القصر العيني وانا اشتري كل الماتيريالز والانسترومنت، وكنت بتكلم مع مدير المستشفى ان دي هتخش تبرعات عشان نعرف نشتغل. بالظبط. يعني انت بتحاول توجد لهم حلول فايه اللي علشان حصل؟ تشتغل. فاحنا بقيت لان انا ما بعرفش اشتغل يعني، مثلا كان حتى شكل الادوات بتاعت الخلع مش دي اللي في غريب. الكليه يعني. فبقيت انا انزل اشتري، اخد الفلوس دي من اصحابي الكلام ده، ونشتري انسترومنت والكلام ده، وابتدى بقى يجي شباب صغير معايا بيستلموا التكليف. فعايز اقول لك ان مش عايز يعني العيادات اللي حوالين المستشفى كانت عايزه تذبحنا، ما هو انت لان احنا بنوصل لمرحله يا باشا هيشتغل انت بتتكلم وهيجيب عيانين. مش كده بقى يا باشا، انت بتتكلم ان الكومبوزيت كان بيتعمل ب 15 جنيه ساعتها، كنت بعمل يوم امباكشن وعمليات والكلام ده كله. نتيجه ان احنا بقى جبنا بقى نزلنا في اوتراي ماتيريال، جروب بقى مفيش فبنشتري شغل. بقى فاحنا كنا بنجيب بقى اللي هو حتى لو كان اشتريت من عندكم كان البوكس بتاع التحميض انا اكيد مش كان فاكر. في اوبشن اللي هو فيه زرار بينور تشوف انت بتحط فجيب اللي بينور، فجيب ابو زرار. بس فلو احنا بنتكلم على البوينت دي دي كانت ساعتها قعدت تسالني بقى عشان ما انتهش تاني، انت كنت فين من 2016؟ قعدت 3 الماسترز سنين بعد كده دخلت الماستر، اتقبلت 2012 اللهم لك الحمد، خلصته في سنتين. حلو. كل اصحابي اللي سبقوني خلصوا قابلتهم معاك. بالظبط. انا هم بادين قبليك. بالظبط طيب تمام كويس. وبعديها من 2000 انت بتحب المذاكره عامه يعني، انت واضح ان انت بتحب المذاكره. دحاح. لا هي مش حاجه عيب على فكره، بالعكس ده إن حب المذاكره ده ما هو اللي بيخليك انت بتشوف حاجات نظريه كتير واوريدي بتطبق في عياداتك وبتروح عند ناس وبتاع، فده اللي بيخليك فارق. انت عندك النظري والعملي في نفس الوقت. او دايما كنت مقتنع ان انا عايز ابقى رول موديل، ما تبقاش انت اكاديمي بحت لدرجه ان تبقى بتعمل باراجرافات بس، ولا انت سوري كلينيشن بس فتكنيكال فيتقال عليك ايده حلوه صنايعي بس ما عندوش النو هاو، ما عندوش الحته فهو دي. الجامد اللي يعرف يوزن حلو. فانت بعد ما بدات الكلينيك تشتغل ودينتال بوينت تشتغل، ابتديت تزود فيها موضوع الاكاديمي دي. لا خالص، الاكاديمي ما كده. جاتش دلوقتي خالص. الاكاديمي جت امتى بقى؟ اللي حصل لو انت بتسال الاكاديمي، انت قول لنا سيكونس الاحداث يعني. ماشي. 2007 خلصت حلو. الكليه بكالوريوس، 2008 كان الامتياز، ماشي. 2009 فتحت عيادتي اللي في الاول خالص واستلمت 3/3/2009 تكليف في وزاره الصحه. من 2009 لغايه 2012 ريجكشن من كل الجامعات. 2012 ربنا اذن جالي ترشيح وزاره الصحه، انا كنت اللي بتكلم بقى للناس يعني لو حد عايز اللي هو بيجي الفرج بعد فتره. انا جالي ترشيح وزاري ومدفوع الاجر وواخد اجازه، فقعدت واخد سنتين وباخد مرتب. فمش عايز اقول لك انا الجنان اللي انا كنت فيه مش بنهل بقى من الكتب يعني، انا عمال اقرا حاجات وانا بقسم بالله انا مش عارف انا نجحت ازاي وانا في اندر جراد يعني. احنا ده قد ايه الجهل اللي تبقى شايف ان انت بعد ما تخلص ان انا عندي علم، مش مفيش لسه كتير بقرا الكلام ده كله. هو ده كان البيز بتاعي للدكتوراه وانا بشتغل. بعد ما خلصت 2015 ناقشت وخلصت والثوره والكلام ده كله، ابتدت السوشيال ميديا. ابتدت الناس تعمل بقى قصه السوشيال ميديا ونشوف ناس ونتابع والكلام ده والبيرسونال براندنج والقصص دي. وعايز اقول لك انت في ساعتها ما كنتش متخيل ان انا بعمل كده وانا مش عارف ليه اصلا يعني. ما كانش فيه بتجيب وعبد الرحمن ونتقابل ونصور ونشتري ماتيريال تاني وديفيد كلارك والبايو كلير والكومبوزيت. وعايز اقول لك انا جيت بعد الماجستير انا نسيت ما بقتش مركز في الاندو اصلا. ليه بقى؟ انا قعدت فتره بقى اتسحلت جوه الكوزموتكس والكومبوزيت والتصوير والرابر دام. واول محاضره عملناها تبع كانت النقابه 2016، كان دكتور احمد ساعتها كان هو اللي كان مسؤول، كان سكرتير النقابه ساعتها. وعملنا ساعتها اول محاضره كانت هناك عن الرابر دام وكده. ودي كانت البدايه. دنتال بوينت اكاديمي 2019. حلو. ايه الفكره اللي خلتك تعمل دنتال بوينت اكاديمي؟ اول حاجه كنت الاول بنعمل كورسات از جروب بره العياده. بالظبط. كنت بعمل في العياده بس كانت لسه كلمه الاكاديمي ما كانتش في دماغي يعني. كنت دنتال بوينت كلاب مش اكاديمي. ده كانت في الاول كفكره يعني. وكنت بعمل كورسات صغيره. بعد كده بقيت حاسس ان العدد ما ينفعش في العياده عشان الريسبشن صغير، فابتديت ان انا اطلع بره. طيب انا سؤالي كان يعني ايه اللي خلى يعني انت دلوقتي واخد الكارير بتاع العياده والاندو ماجستير ايه اللي دخل اكاديميك؟ ايه اللي جاب في دماغك ان انا انا عايز اعلم بقى اللي انا اتعلمته للناس؟ يعني حسيت ان في ايه ناقص عشان الناس محتاجاه ان انا اعلمه لهم. التيتشنج نفسه، وده اللي احنا بنعاني منه دلوقتي. اللي هو ناس كتير بتسالك
وبعد كده بقت الناس عايزه تعرف هو ده بيتعمل ازاي، مم. وهل فعلا انا محتاج ان انا اسافر بقى لبلاد ما وراء الصين والكلام ده كله، ولا الكلام ده ممكن يتعمل في مصر. مم. فهتلاقي مثلا انا شفت كريم ما شاء الله بيعرف يعمل كده، طب كريم ده بيتعمل ازاي؟ مم. طب يسالني طب ده، طب ما فيش كورس. مم. فتلاقي الموضوع واحده واحده. ولكن دينتال بوينت اكاديمي ابتدت تتبلور في 2019 وتحديدا، ده بقى لو انت عايز نبتدي بيها نقله لحاجه تانية، مم. مع الكوفيد او قبل الكوفيد بحاجه بسيطه. يعني انت الناس كلها في الكوفيد كانت شايفة ان دي نهاية العالم والدنيا خلاص بتضيع ومش هنلاقي ناكل ومش هنلاقي نشرب والكلام ده، ولكن انت بدأت بيها مشروع جديد او فكرة مشروع بالظبط. جديد. طيب يعني دي حاجة كويسة جدا. يمكن سبحان الازمات الله بتخلق الأزمات بتخلق فرص كتير. كتير. طيب انت في وسط ده دلوقتي، انت النهارده في دينتال بوينت اكاديمي، في دينتال بوينت كلينيك، ما شاء الله بتحاضر في دول كتير جدا في العالم. مره تقول لي في مش عارف كان في اخر مره المكسيك دولة عجيبة جدا يعني عشان تروح تحاضر المكسيك. فيها. المكسيك، دبي، السعودية، يعني ما شاء الله دول كتير قوي انت رحتها بتحاضر فيها. بتدير الوقت ازاي؟ بتدير المنظومات الصغننة اللي جنب بعض اللي عاملة كيان كبير دي ازاي؟ بص هو يعني خلينا متفقين طبعا، هو ده بيعمل لك هيدك مش طبيعي، واحيانا اكيد كتير بتبقى خلاص ستريسد جدا هتكسبلود طبعا. والكلام ده كله. خاصة ان انا برضو انا ببص في تفاصيل كل حاجات، يعني بالذات مم. البروكم فايل دي لسه عشان انا كده هل انت بتكلم. بتجيب حد مثلا يساعدك في القصة دي، او في لاين تاني تحتيك انت بتبدأ تخليهم يحركوا لك والله حاجات، يعملوا لك حاجات؟ بحاول دلوقتي، بس برضو لما تيجي انت تبص بتلاقي دايما في الباك يارد فيها ثغرات، مفيش حد هتلاقيه بيقفل لك. يعني ده مستحيل. نصيحة لأي حد بصراحة، مهما انت بقيت لو انت مش هتبص هتقع. ما هو اكيد، بس انت مش هتعرف تعمل كل حاجة لوحدك. ده اكيد طبعا، مم. بس انا بتكلم انت بتسالني لغايه دلوقتي محاضرات انا اللي هعملها لوحدي، مم. الفيديوز انا اللي بمنتجها لوحدي في العياده، ستيل لغايه دلوقتي كومبليكيتد كيس انا اللي بشتغلها لوحدي. فطبعا ده بيجي الى حد ما على وقتك السوشيال شويه. مم. يعني إدارة الأكاديمي وإدارة العيادة والكيسز الصعبة، كل ده أنت بتشتغل بنفسك لحد دلوقتي؟ دي, للاسف. دي قصة لوحدها تاخد وقت ومجهود رهيب. ده حقيقي. طيب إيه أكتر حاجة عملتها كسبتك فلوس؟ ان استثمرت في نفسي، ان انا مم. اشتغلت كل فلوس حطيتها في محمد، وان انا اتعلم حاجه تكنيكاليتي او ان انا انفست في نفسي، هي دي فعلا بفضل الله، والصدقات طبعا. ماشي. دي طب دي وإيه أكتر حاجة عملتها خسرتك خسرتك فلوس. فلوس؟ العكس كده بقى. العكس. اه آه، ان استثمرت فلوس بره طب اسنان في كذا بره حاجه. طب أسنان. مم. خسرت جامد. ده يقول بقى اللي ايه ما اللي يفهمش في حاجه ما اللي ما يخشش يفهمش في فيها. حاجة ما يخش فيها، وصاحب بالين كداب. انت من هذه مش من النوعية؟ هذا، يعني انا جربت زي ما كنت بتكلم معاك من شويه، الحاجات اللي عماله تطلع وتنزل اسهم ماشي، بس ورايحه ما نازله. هي دي مش بإيدينا بس. بس انت بتحكي لي ايه اللي ده حصل مع جايز كان حد تاني كانت ضربت معاه. مم. في يعني ناس انا حطت فلوسها في البيتكوين وطلعت، في ناس حطت فلوسها في الدولار وطلعت. احنا في دكتور كنا لسه برضو عاملين معاه لقاء، فكان بيقول ان من النصايح يعني اللي بيقولها للدكاترة، ان دكتور السنان ما ينفعش يبقى دكتور سنان بس، لازم يبقى دكتور سنان بلس. ده لازم يبقى حقيقي. عنده ادد فاليو يا في حاجة ريت. تانية يقدر يا يعملها. ريت. فهل انت بتعمل كده؟ انا بقى نفسي نفسي اعمل انا حد يقول لي اعمل كده عرفني عليه وانا ازاي؟ اروح. اقول لك عليه بعد الحلقة بقى. طيب ده في سؤال تاني بقى نقدر نسأله لك، بس انت اوريدي جاوبت عليه تقريبا. يعني هو الاستثمار، انت بتستثمر وقتك وفلوسك ومجهودك، بتستثمر في ايه بصي وازاي؟ بقيت دلوقتي حاليا كتير بحاول ان انا اتعلم ماركتينج كتير جدا مم. جدا، لان احنا برضو في الجامعه لو هتلاقيني كل اللي انا كله انت اتعلمت ان انت تبقى فايتر، مم. يعني انت ترسف منظومه، لكن انت ما مم. اتعلمتش ان انت تبقى مانجر. مم. فانا كل الفتره اللي فاتت لو انت بتشوفني انا بشتغل على نفسي، ان انا ببني نفسي، مم. بزود بقفل عداد. مم. بس انت ستيل يعني انت ما عندكش بقى البانوراميك فيو اللي انت اه. تبقى فوق، مم. انت ستيل جوه، فانت بتقول انت تبص. بتشتغل. مم. فانا دلوقتي كل هدفي ان انا عايز امانج بقى، عشان تبتدي انت تقولي حد يبقى عايز اطلع تحتيك. لليفل تاني اعلى عشان ايه؟ بالظبط، اعرف فانا محتاج ابص دراسه تانية بسكوب ومجهود. اكبر ده شويه. بالظبط، انت بتتكلم دلوقتي بتقول في حد لاين تحتيك، ما انت ده مم. مش هتجرب فيه. مم. فانت لو ما عندكش اسس وعلم، فابتديت دلوقتي اللي بقى بيشدني اكتر ان هو الماركتنج قوي، مم. البراندنج قوي، ان انت تبتدي ان انت التسويق يبقى عامل ازاي والمانجمنت يبقى عامل ازاي، ده في حد بس انت ذاته. برضو انت بتستثمر استثمار مرعب في الاجهزه.
يعني انا بشوفك بتشوف الناس كلها بتشتري ايه، وتشتري اغلى حاجه الناس ما بتشتريهاش في كل حاجه. يعني سبحان الله، تبص على الناس بتشتري يونتس مثلا، دي كل الناس بتشتري دي. طب اغلى حاجه فين في الدنيا اهي، الناس ما بتشتريهاش. طب انا اروح اجيبها. مايكروسكوب، اكس راي يعني. بس انت خلينا نتكلم ان انت بما انك ان انت بقى ما شاء الله وكيان وشركه، انت نفسك عارف ان الحاجه الغاليه هي اللي بتقعد يعني. بتقعد مش ما بتقعدش ماشي، بس في ناس بتفكر من تيرن ناحيه اوفر بيزنس، اسرع من ناحيه بيزنس اكتر. انا دي فلوسها اقل شويه، فانا اقدر اجيب منها مره وفي وهيغير. تكنولوجي تانية هتطلع بعديها، فهجيب تكنولوجي الاعلى بس اقرب، خلينا مش نتكلم بنفس سعر الجديد. اللي احنا بنتكلم عليه ويمكن احنا شخصيتنا قريبه من بعض. احنا ما بنحبش الهيدك. ما دي حقيقه، يعني انت عايز تجيب دي احطها لحد ما اموت وهي لسه موجوده في مكانها. شغاله وزي الفل، يوم ما تزعل انا هراعيها وانا بس بحافظ انا عليها بصراحه انا ابتديت اغير فكري ده، الى حد يعني خصوصا بعد الصين واللي عاملاه. يعني انا النهارده ما هي لو الصيني بتاع دلوقتي ما كانش من كام سنه برضه ولسه لا هو لا، اللي انا بيأبجريد. اقصده ان انت النهارده لو جيت شفت تمن مثلا يونت مثلا، تمنها قرش او 10 قروش، حلو، هتيجي تشتري براند تاني معروف قوي مش صيني ب 100 قرش، ده ب 10 قروش، ده ب 100 قرش، تمام. ابو 100 قرش ده هيقعد معاك قد ايه؟ بص هو احنا 5 سنين، خلينا متفقين 10 دلوقتي سنين. ان احنا كان يعني برضو ايه، لو احنا هنجيبها بشكل تاني، احنا جينا اول لما طلعنا على البراندات ما كانش في حاجه اسمها صين. صحيح. يعني انت هتنزل تشتري ايبكس اللي بتتكلم عليه هو موريتا، امم هتجيب موتور اندو موتور، هم كانوا هو ثلاث بس حاجات: برضو دنت سبلاي، وكان ان اس كي، وكانت اكتيون ساتيليك اكس راي هي دي جودسن. باشا ما كانش صيني ايه، ما كانش فيه الكلام، احنا طالعين على البراندات. تقصد بقى ان دلوقتي انت لو هتنصح حد بحاجه لا دلوقتي انا لو النهارده هنصح بحد هتنصحه بحاجات، ولو انت لسه بتفتح كنت تنصحه بحاجات تانية خالص. اكيد طبعا، عشان مم. وخاصه ان انت دلوقتي يعني خلينا متفقين دلوقتي الصين عملت فرايتي، ودي حاجه اللي زي ما ده اللي بيتكلم عليه، ده اللي عاجبني برضه في الحوار. مم. الناس وهي بتبقى ماشيه معانا احنا مش بنتكلم في بقى تطور في المينتاليتي بتاعتك في ايه، ان احنا اغلب الاوروبيان براندز طلعت من الماركت المصري خلاص بسبب السعر، للاسف. بسبب السعر. بسبب السعر وبسبب الكواليتي. على فكره الكواليتي ما بقتش بعيده وبقت عن الصين، المنت ما بقتش بعيده. ورانينج كوست بقت مرعبه، مم. والوكيل يعني برضو انت وحظك في اللي بيحصل. فان انت بقت دلوقتي منظومه ان انت عايز برايس وعايز كواليتي كويسه وعايز افتر سيلز بقى عامل ازاي. انت يعني يا جماعه النهارده بالمناسبه بس الراجل ده انقذني في كورس حقيقه مره للحق، واحده وده اللي بس بتكلم ما عليه. تتحركش مره بس هنتكلم واحده. عليه عشان صعبك لحد من بره مصر. انت النهارده من كام يوم انت كلمتني كان عندك مشكله في جهاز كبير بدون ذكر اسماء، والمشكله في اه الجهاز ده صيانته لوحدها بتمن جهاز تاني ده مش هتشتريه من صيانه، حته وقال تانيه، لك هي السبير بارت بثمن جديد بس خلاص. بتمن جهاز تاني صيني. ده حقيقي. فخلاص الناس بقت تفكر ده كده اكتر من الصيني كمان. اكتر كمان. اه طيب هتشتري انت صيني بقى؟ على بقى الصيني. طيب مش طيب، هقول لك على بعض الاقاويل كده وتقول لي تختار ايه منهم. يعني هديك اختيارين وانت تختار حاجه. all of the above. ماشي. العيان بيروح للدكتور الاشطر ولا الاشهر من وجهة نظرك؟ في الاول بيروح للاشهر وبعد كده بيتقرص وبيجي للاشطر. طب ما يمكن الاشطر يبقى هو الاشهر. اي وش انا نفسي ابقى اعرف اعمل الاثنين، تبقى الاشطر والاشهر. ابقى الاثنين يعني فاهم. يعني اعتقد ان انا يعني انت ربنا يجازيك خير يعني على المقدمه الحلوه، بس انا ما اعتقدش ان انا مش من الدكاتره المشهوره قوي. يعني ستيل انا شايف ان انا مش مشهور. لا بس يعني لا انت ما شاء الله بقيت مشهور. يعني ما فيش حد دلوقتي ما يعرفش في الاندو ما يعرفش سبحان صراحه، ما فيش. بص يعني بقول لك إيه، بس احنا لو بنتكلم في العموم لا في ناس اشهر. في اكيد. فاهم. بس انا بتكلم عشان في ناس كتير زي ما بقول لك دخان كتير كفته ما فيش فاهم. في دايما بلاقيه اللي هو شاطر قوي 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 في التسويق، مم. بيكون الحته بتاعه الشطاره ممكن مش بنفس القوه، واللي هتلاقيه شاطر قوي من كتر ما هو انغمس جوه الشطاره جهل مننا وتقصير مننا. وده انا شايف على فكره هو ده احنا علينا ذنب في الموضوع ده، لان أنا في مره حصلت لي مشكله في حياتي عايز محامي. مم. فانا بعد ما طلعت من المشكله لقيت نفسي بنعمل زي البيشنت بالظبط. انا قلت عامل ايه؟ كلمت دخلت على كريم. كلمت كريم دخلت على النت. ده في الاول ده زي في ما انت بقى بتشوف ده في الدكتور اللي هو قريبك، ده في بعد كده اوحش من تخش بقى كده. على النت عشان اه تلاقي اللي بيطلع. فانا بلاقي نفسي عبال ما واحد يجي يقول لي انا عشان اجي لك لفيت على 9 دكاتره، فين يا دكتور الموضوع؟ هو انت ليه مش يا فندم؟ ده احنا حارقين ليل نهار على السوشيال ميديا. شفتكش يا فندم، ده ليه ما بعتوا لي اللي... فلقيت نفسي اللي هو لا ستيل انت مقصر يعني. لا لا لا، موضوع السوشيال ميديا والماركتينج ده بقى
بقى بغض النظر عن يعني في ناس كتير ما تستاهلش ومشهورين جدا، يعني ما يستاهلوش المكان اللي هم فيها، ولكن هم مشهورين لانهم بيصرفوا اعلانات كتير. ولكن في ناس كتير تستاهل مش واوريدي باين. مشهورين، فانت كده عملت الاتنين مع بعض. يعني هو ايوه يا فعلا رب. يستاهل ده وكمان عارف يصرف شويه في اعلانات وفي السوشيال ميديا وبتاع، فعارف يوصل لناس كتير. يعني انا مثلا شخصيا انا حصل عندي مشكله صحيه ما يعني، حكيت لي عليها. وقعدت اروح لدكاتره تقريبا 4 سنين بلف على دكاتره واستشاري ومش عارف ودكتور ايه وزمالة جامعة ايه وكم من الدكاترة فلكي، وكل واحد بيشخص بتشخيص انت حكيت لي حاجة، وكل انت واحد بيعمل حاجة. بالصدفة حد قال لي على دكتور مشهور جدا على السوشيال ميديا وسنا مش كبير، قال لي طب ما تجرب تروح له كده وتشوف الدنيا ممكن تمشي ازاي. فرحت له، انا خلاص انا كنت يئست يعني، وصلت لمرحله خلاص انا عارف انه ده ملوش علاج وخلاص، عايش وانا بيه كده هعيش وخلاص. كده وخلاص وهنقول الحمد لله ونرضى بالوضع. ولكن انا لما رحت له قال لي بص احنا هنبدا من اول وجديد خالص. انا صفر لي بقى في بص اللي راح فات. شايف كل الحاجات بتاعتي كده، قال لي حط الكلام ده على جنب، انا ما شفتش الكلام ده، هنبدا من اول وجديد، مطلوب منك 1 2 تحاليل، 1 2 منظار وكذا وكذا، هنعمل كذا وكذا وكذا. بدأنا من اول وجديد، ابتدينا نمشي في السكة اللي هو شخصني بيها يعني. الحمد لله ابتدى يبقى فيه نتيجة. ودي حاجة تانية ان البلاء ممكن برضه بقى طبعا بيؤجر وتيجي عليه. طبعا، بس اللي انا عايز اقوله لك انه هو عشان مشهور، فانا لقيته مع السوشيال ميديا في اعلان ورحت له ولقيته شاطر، فليه لا ان انت تحاول تجمع هو بين خلاص الاثنين. هو تواجدك على السوشيال ميديا بالظبط مش اوبشن خلاص بالظبط، يعني. يعني انا شايف ان دي حاجة بقت مهمة جدا. طيب تشتغل كتير بفلوس قليلة ولا تشتغل قليل بفلوس كتيرة؟ قليل بفلوس كتير. قليل فلوس كتير بفلوس كتير، ماشي يا عم. عشان كواليتي خلاص. من عشان حاجة، بس عشان نوضح الموضوع بس. مم. يعني احنا كدنتست عموما هي اوبريشن. مم. فانت وفي فاكتورز بس عشان ما نعديش على السؤال ده بسرعه، عشان يقول لك عايز فلوس كتير اه والكلام ده، فما تروحش اقول حته لك غلط. خلاص ارتاحت لا وبتاع خالص. بس هو كده. انا من يوم ما اتخرجت انا بعمل الكلام ده ليه. انت احنا عندنا في جانب بنغفل عنه مثلا اللي هو الجزء السايكولوجي مع البيشنت، وده مم. ليترلي انا بقيت اركز عليه جدا. وده بقى بيعمل بوند بيني وبين البيشنت. مم. ما بقاش اللي هو البيشنت اللي هو خلص تريتمنت ومش عايز يشوفك تاني. مم. ممكن تكون اشطر دكتور في الدنيا، مم. بس انت ما بتعرفش تتكلم مع البيشنت مش هيستريح. مم. اوكي. مم. حتى لو انت سعرك ودايما احسن حاجه. البيشنت بيرتبط ارتباط جامد بالظبط. جدا بالدكتور فانت بتاعه. عايز تقول لي ان انت مم. هتدي الانستيزيا اللي هي كل الناس بتكرهها مم. وبيكرهوا دكاتره الاسنان عشان الانستيزيا، اول ما تحط التوبيكال وتتكلم معاه واحده واحده وسلو انجكشن وتعمل انسبيريشن عشان ما يحصلش مشكله، ده في حد ذاته مش اقل من 10 15 دقيقه، وتخليه ياخد النمب بتاعه وهو يحس بالراحه. حضرتك البروسيديوز دي نفسها من 20 دقيقه ل 30 دقيقه ميبي ان هي اتحرقت بره السكادول بتاعك، مم. ولسه انت هتشتغل واحده واحده وبراحه وجنتل ولو في وبوتي بوتي complication وكوتي كوتي والكلام ده حاصلة كله. ولا يعني مم. فانت عايز تقول لي ان السيشن الواحده او الميعاد الواحد بيتراوح مثلا من 60 ل 90 دقيقه. مم. طبعا انت ده لازم يبقى فيه فلوس، مم. وانت بتعمل تعقيم ورابنج وان رابنج والكلام ده كله، فممكن تلاقي الموضوع بقى 90 دقيقه 120 دقيقه از بيشنت. فلو ده ما بيترجمش بفلوس يبقى احنا كده مش هنشتغل في صح. الهوا بقى. فانت على النقيض الناحيه الثانيه بيحصل ايه؟ كان ليا واحد صاحبي بيقول لي انا بكسب اكتر منك. بقول له ليه يا ابو حميد؟ عشان بيشتغل كتير. قال لي انا باخد في الميعاد بتاعي 10 دقايق وقلب. وبجيب ماتيريال كلها على بعضها ما تكلفنيش 3 4 5 جنيه، اللي هو اشتغل كتير فلوس قليله تعمل ماس برودكشن في الاخر، مم. بس كواليتي مينتنس ما تكلمنيش عك بقى. مم. فانت هي مدارس. فانت هتبقى لان في التوكيل ناس يا تبقى بس في ناس بتيجي تقول لك اصل على قد فلوسهم بقى، يعني انا هعمل اما له دي على بقى قد حته فلوسه بقى اللي بقى. احنا كنا بنتكلم النجاح حلال وحرام، فعلى قد اه فلوسهم دي بقى هناك انت حاسب عليها بقى. حاسب على مشاريبك بقى براحتك. طيب تفتح عياده جديده ولا تتوسع في نفس المكان؟ واتوسع في نفس المكان. ولا يعني انت لو عندك بادجت دلوقتي، عندك قرشين كده طلعوا لك من الشغل، اوكي. تروح تفتح في حته جديده ولا يعني برانش تاني قصدك؟ مثلا، اوكي. ولا تفتح في نفس المكان بس عندي مثلا كلينيك واحده يبقوا 2 يبقوا 3 يبقوا 5 اخد الدور اللي فوق. بس دي مش شراكه، ده انت نفس انت الشغل. لوحدك انت لوحدك انت كمحمد صلاح، يعني محمد صلاح دلوقتي معاه قرشين زياده هيعمل بيهم يا رب ايه؟ يبقوا زياده. اوكي. بص هيعمل بيهم اقول لك اجابه السؤال دي ترجع لحاجتين وانت بتسالني انا نفسي. اول حاجه المكان اللي انت فيه اصلا هو فين. محمد صلاح عيادته في مدينه نصر.
حلو دلوقتي مدينه نصر ماشي، اعلان يا محمد صلاح. 53. تعالوا احنا زورونا. بقى بنتكلم عليه دلوقتي زي آه. اللي انت قلت اللي انت منشنته ده. مم. هل الاريا اللي انت فيها هي كلاس بي ولا كلاس اي؟ مم. وانت عايز مع الوقت انت التارجت انهي كلاس؟ ماشي. اوكي، فلو انت انت بتسيك ان انت عايز بريميوم وهاي ليفل ستاندرد عشان الكوست بتاعتك مش كل الناس قادره تدفعها او مم. كده، فانت اكيد هيبقى توجهك ان انت عايز تروح الى حد ما لحاجه هاي كلاس عشان احنا تعرف. دلوقتي بنسأل محمد صلاح فاتح مم. في مدينة نصر، بتارجت ايه ولا بي ولا سي؟ يعني وانت عايز ايه؟ انا عايز ايه بلس. معظم العيانين بتوعك بتهيألي ريفيرال، بالظبط. كلهم بيجوا لك من طيب، اه بس فانت احنا بيجي بنتكلم لك ايه وبيجي لك بي وبيجي لك سي. بالظبط، بس اللي احنا بنتكلم في ظل الظروف الاقتصاديه مم. انت عايز تبقى الى حد ما في شريحه ما تبقاش ان انت حاسس ان انت جاي على الناس، فتبقى انت وانت بتعمل السيرفيس بتاعتك الناس مش حاسه ان يا هي. محمد بيه، تفتح عيادة جديدة ولا تفتح ولا تتوسع في نفس المكان؟ انا لسه مش عارف دلوقتي، بس انا لو عليا عايز افتح في مكان جديد ان مكان جديد، شاء الله. يعني ما تستثمرش في نفس المكان بقى، خلاص هنروح مكان جديد. اه تمام ماشي. طموح. طيب تدفع في علم جديد ولا تدفع في اعلانات جديدة؟ الاثنين، ما ينفعش اختار. لو هتختار حاجة منهم آه او حاجة قبل حاجة. ممكن لو مم. على الستيبل بتاعتي دي ابتدي ان انا اشتغل في اعلانات عشان تزود فلوس عشان اعرف اخش تمام للعلم. يعني انا عايز تبقى فلوس. الاولاني اعلانات بعد كده ما هي اخش القصه على انت وصلت دلوقتي مرحله سي انت وصلت في حته ستاندرد بالظبط. معين، فاحنا عايزين بقى دايره الفلوس تشغل. بس هي دي ما تنفعش في مع كل الكيسز، يعني في كيسز هو ما عندوش حاجة اصلا، هو لا ما لسه لحظه، احنا ابتدينا من الاول خالص. انت جاي بالظبط. دلوقتي لمحمد ولا محمد اول لا ما انا ابتدى؟ بتكلم على محمد دلوقتي. لو قلت لك في الاول انا خدت مم. كورس امبلانت مم. ما عملتش بيه حاجه، مم. فانا اشتغلت اهو في الاول على نفسي وعمال بصرف في كورسات بذاكر لا واتعلم يعني خلاص بقى عايزين بقى امتى المرحله عايزين اللي فلوس بقى. طيب عيادة كبيرة، تخش في عيادة كبيرة مع شركة كتير، عيادة كبيرة وليها اسم وبتاع، ولا تخش في عيادة صغيرة لوحدك، تبدأ عيادة صغيرة لوحدك؟ هي الواحد. انا لوحدك. كمحمد انت كان عندك تجربة في الشراكة. بص انا ما شاركتش في حياتي، بس كان ليترلي كنا في مدينه نصر، كنت انا مع دكتور احمد الشنايده من انظف واحسن الشخصيات، يعني بص اخوك كده فاهم. مم. والنموذج ده انا شايف ان هو مش هينفع مع كل الناس. مم. ليه؟ لان المركب اللي لها رئيسين بتغرق، فلو هو واحد فيهم خلاص هو مديلك انت كل الحاجات، انت دومين كل في حاجات معينه الصلاحيات. مم. وهو في حاجات تانية اتس اوكي. مم. بلس تاني انت في الشراكه انا ما بحبش ان احنا الاتنين نبقى جايبين المج ده، مم. لا كريم هيجيب المج ده وانا هجيب الورقه دي، مم. كريم هيجيب الكرسي ده وانا هجيب الترابيزه دي، مم. عشان لا قدر الله يوم ما نيجي نحصل سيبريت الناس ما بتشوفش كل المشكله واحد دي. ياخد حاجته. الدنيا سهله، لكن احنا مم. الاثنين جايبين دي جبناها ساعتها كانت بكام مم. وسعرها دلوقتي كام، طب مم. هتديني كام؟ طب انا معيش فلوس. لكن لو جيت كريم الصبح قال لي ابو حميد هو في كوبايتي، البيزنس عامة، اي شراكة قبل ما بنتفق على الشراكة بتشوف هنخرج ازاي، بنبقى حاطين اكزيت بلان. بس مش كل الناس بتعمل كده. يعني احنا متفقين اهو، احنا هنتشارك في 1 2 3 وهنعمل 1 2 3 وادي الاكزيت بلان، يوم ما الطلاق يحصل هيمشي ازاي يا حاجه جماعه؟ بالظبط، الطلاق هيمشي بحيث ازاي؟ ان ايه الدنيا محكمه تبقى الاسره ايه، على طول. تبقى الدنيا واضحه من البدايه. لما بتمشي كده الدنيا بتمشي. بالظبط. لان دلوقتي برضو مع تكاليف العيادات النهارده بقت عشان مرعبة. تفتح، والستاندرد مرعبة. بقى عالي جدا. يعني انت وانت لا بتفتح كومبيتيشن بتقول لي مرعبه دلوقتي. كنت عادي هتفتح بالايبكس لوكيتور والاكس راي، ممكن تبعته يصور بره، ولو لا انا ما عرفت يبقى كنت فيه جايب الاكس فلوس راي. ماشي، لما يبقى فيه فلوس في اكس راي. انما النهارده يعني في ناس بقت بتطلب حاجات ما تنفعش مع بدايات يعني. بس خليني اقول لك على حاجه، يعني بصراحه انت مثلا بتتكلم لو انت بتقولي في بدايتي ان انا كنت احمض واجيب الفيكسر واجي عندكم ودكتور ايهاب يقول لي لا اصل الليكويد بتاع الديفلوبر يا دكتور محمد نزلنا حاجه جديده، القرص بقى القرص اللي بيدوب عشان بيقعد ولا اطول، الانجكتبل دي اختراع. وحاجه انها تتكلم النهارده سنسور السنسور بقى خلاص. يعني حاجه انت بتتكلم تكره الاند اصلا كان في التحميض، مم. وبعد كده يطلع كون كات او يطلع الايبكس ضايع او يقع مم. منك الفيلم وسط بقى الحاجات اللي جوه. احنا النهارده بقى في عيادات بتيجي تفتح جديده، بقى حاطط في الليسته بتاعته سي بي سي تي، حاطط في الليسته لا بتاعته ما شاء الله. مايكروسكوب. كده كده الميكروسكوب ده مش اوبشن بس اوكي يعني او لو لوبس انت يعني. بتبدا برضو في عياده جديده والدنيا لسه مش احسن حاجه، يعني مش اوبشن، يعني مش اساسي برضو. ماشي بس هتلاقي يعني هنرجع تاني بقى انا هتخش اللي بقصده في سؤالي ايه، ان في ناس تيسير على بقت الناس. تيسيرا على نفسهم، بس 2 3 اصحاب بقى يجي يقولوا تعالوا نفتح عياده مع بعض. بس خلينا كده في فاكتور تاني بقى، مم. ان انت لازم يكون معاك حد شبهك نفس الدماغ شبهك اكيد. يا باشا. يعني بص مع احترامي للعلم مم. نفسيا تربيته وتربيه بنتكلم عليه ودينيا، حد خلي عارف بالك اتكلم برضو. معاه يعني. يعني ساعة الخلاف اما يقول اتق الله هيتقي الله ولا اتقي الله؟
اخشع يا شيخ. فدي حاجه مهمه جدا. تمام، يعني انت تفتح عياده لوحدك خلاص، ما او اشوف حد ما شبه تخش الشراكه. اخش مع كريم. ماشي، بس يعني انت باب الشراكه موجود، بس انت تفضل ليه ان انت ليميتس؟ لو تشتغل. تعرف تبقى لوحدك يبقى احسن كتير. تمام. طيب، وكيل قوي واجهزه دون المستوى، ولا جهاز قوي ووكيل دون المستوى؟ لا تاني، اجهزه دون المستوى، وكيل قوي. جهاز قوي بس وكيل. الوكيل دون المستوى، وكيل تعبان يعني. مم. ولا وكيل قوي بس الجهاز هو اللي دون المستوى؟ طب ليه ما يبقوش الاثنين صعب. كويسين؟ بص خلينا او نتكلم. يعني قليل قليل لما تلاقي وكيل قوي قوي ومعاه اجهزه قويه جدا. دي بترجعنا تاني لنفس القصه اللي هي كانت زي بتاعت الشراكه، اللي احنا بقينا شركاء مع بعض حرفيا. مم. انت جبت مثلا دلوقتي مرسيدس، جبت مم. حاجه هاي اند، وجيت بعد كده اول ما عطلت منك احتست. اما مش موجود، مم. شفر. طب يا بيه اعمل ازاي؟ خلاص هي كده قلبت حديده. ولا تجيب بقى عربيه هيونداي ده ده كويس. جميل. ووكيل مغرق الصيانه ومغرق قطع غيار. بص انا نصيحتي لاي حد تاني، الافتر سيل او اللي انت تلاقيه ينجدك، مم. ده مهم جدا جدا. لو جايب يعني انت تختار ايه برضو؟ بص، بس مش لدرجه ان يبقى الجهاز اي كلام يعني. مش شرط يكون جهاز اي كلام، بس يعني عادي. بص هو انا بطبيعه الحال بحب دايما يعني مثلا خلينا في الحته بتاعت الاندو. النهارده في كام ايبكس روكيتر موجودين في السوق؟ انا بص لا ايبكس كده دلوقتي في كام اندو موتور موجودين في السوق؟ كل دول دلوقتي انا بقيت شايف ان هم عادي، بقوا شبه بعض. حلو خلاص أوي. ما بقتش فارقه. هتيجي تختار لا تختار حلو على بس اساس ايه لا بقى؟ وكيل طبعا. طيب ماشي. لا يعني لا بس انا قصدي ايه، لا ما ترميهاليش انت بقى في الاول ايه انها كانت ايام زمان مثلا لا مميتة. سيبك من زمان، لا سيبك من زمان. النهارده خلاص انا متخيل ان كل الاجهزه بقت قريبه جدا من بعض. لا جدا من بعض. ايبكس يعني وموتور هو ده خلاص تقريبا ما هو الفرق، فهتشتري بكام والوكيل وكيل. مين. انا بتهيالي كده. وطريقه الدفع الناس كتير برضه بتفرق لها الموضوع ده. طبعا. طيب حاجه نفسك تكون عندك وحاجه نفسك ما تكونش عندك. نفسي في حاجات كتير. يعني حتى مش شرط تكون كل الناس مثلا تقول لك انا نفسي فلوس، لا ما اقصدش كده. نفسي يعني حج. نفسك حلو موت. حجتش لسه ولا نفسي مرة. وعايز ولازم اللي هو الثلاثه. حجتش ولا مره؟ ولا مره. لا عملت عمر. الحجه بصراحه حاجه جميله. حجيت؟ حجيت. هحقد عليك شويه. لا وكان يعني كانت حاجه جميله ومتيسره ما شاء الله. وحسيت فعلا ان هي كانت خلاص المره الجايه ابقى معاك بقى، ما تهزرش. ما هو للاسف ما ينفعش غير كل تقريبا 5 سنين تقريبا يعني. مش عدى عليها 5؟ لا لسه ما عندهاش 5. ان شاء الله يعدي عليك. استناك في ال5 التانيين يعني. يا ربنا يكتبها لك بدري طالما تقدر على طول اطلع يعني. فايه اللي برضو نفسك يكون عندك؟ حاجه تكون عندك موهبه، حاجه تكون في شخصيتك، وحاجه نفسك ما تكونش عندك برضو. عندي طموح لحاجات كتير. زي مثلا يعني مثلا ابويا مثلا كان بيقول الله يرحمه، يقول لي انت طموح رجل قتله طموح من كتر ما انا. طب دي حاجه كويسه. من كتر ما انا ماشي. اكيد نفسي اكبر اكتر من كده. عايزه فرانشايز، مش معنى ده يبقى كتير يعني، بس اللي هو يبقى براند، اللي هو بمعنى كلمه براند يبقى كتير، نبقى احنا مثلا هايلي سبيشاليزد في الحاجات دي. عايز ابقى في المانجمنت ابقى مختلف ومحبوب، لاني دايما بحس ان انت تبقى مانجر قوي بس مش شرط تبقى محبوب. وممكن تبقى محبوب والناس ما تدلكش وضعك. انا ما بحبش الخلط يعني. يعني لازم شعرايه بين الاحترام وعدم الاحترام. يعني انا بحبك وبتاع، بس يعني الدنيا كله انت ليك حاجتك كل مقام بالظبط يعني. وزي اي حد في الدنيا. يعني انا مثلا بحب سيدنا عبد الرحمن بن عوف جدا، يعني كان بيدلني على السوق يعني انا بحب المسلم القوي. فالقوي دي بقى في كل حاجه، جسمانيا، فكريا نفسيا، ماديا، بتعرف تليد، فاهم؟ وده يعني المؤمن القوي خير من، وفي كلاهما خير احب الى الله من المؤمن الضعيف. فانا بالنسبه لي الموضوع ده بيبقى يعني دايما هتلاقيني دي الناس اللي دايما تعمل لي انسبيريشن. سيدنا عمر بن الخطاب، سيدنا خالد بن الوليد، احسن ناس تقتدي بيهم يعني. يعني عارف الناس دي اللي هي بص بتليد بمعنى كلمه بتليد. يعني انت متخيل واحد طالع ما فيش، ما قالكش بقى اديني اعانه، ولا قال لك دلني على السوق. يعني خلاص خلصنا. فاهم؟ خلاص كفايه اللي انتوا عملتوه معايا بقى، انا محتاج ان انا ابدا اصرف على نفسي، اشتغل انا طريقي وانا فاهم. ينزل بدراعك، خليك راجل. يعني انت لو عايز تقفل البودكاست ده اللي هو خليك راجل. بس انت برضو ما قلتلناش على حاجه نفسك تكون عندك. تكون عندي مع كل الحاجات دي هتيجي بقى. ايه هي بقى؟ حاجه شخصيا ولا حاجه يعني حاجه تيجي حاجه برضو انت ما قلتلناش على حاجه معينه نفسك تكون عندك.
ممكن ما يكونش في حاجه في دماغي حاليا يعني، بس طب ايه اللي نفسك ما يكونش عندك؟ حاجة ما تكونش عندك في شخصيتك، في ان انت شغلك، ما في تبقى طريقتك. اول حاجه ما احبش ده اللي انت ممكن آم، ان الخوف من ربنا يقل، او ان انت تبقى مثلا ما بتتقيش ما ربنا في تحبش الشغل. ما ما احبش تحبش دي ما ما احبهاش، فاهم؟ تحبش. لا تحصل لك بعد كده، او ان انت تبتدي ما بقاش عندك رضا. مم. ان الرضا دي انا شايف ان هي ازمه كبيره لينا طبعا. كلنا، يعني ان انت دايما مش راضي. ده ملوش علاقه ان انت seeking for perfection يعني، دي حاجه مم. وفي حاجه. مم. seeking for perfection انت دايما بتقفل على العداد ومش راضي عن نفسك، مش عن اللي ربنا عشان كاتبه لك. تبقى احسن. بالظبط، اه عشان عشان في تتطور. شعرايه بين الاثنين صح. يعني. في بقى اللي هو مش راضي عن الحياه، دي قصه تانية لا ده بقى. ملناش دعوه اللي هو بينا ليه ده. يا رب ليه دي. ده ملناش دعوه بيه. طيب ايه خطوات محمد صلاح للمستقبل؟ يعني نفسك خطواتك الجايه تبقى ايه؟ عايز يبقى ليا international exposure ماشي، جدا. كسبيكر. الاثنين. كسبيكر ولا ايه كسبيكر واز كلينيشن. ماشي. يعني نفسي ابقى اشهر واشطر، اشهر اشهر واشطر. واشطر. ورقم واحد اخد حتى. السؤال كله. اه، رقم واحد حتى، يعني ماشي. ممكن از سبيكر واز كلينيشن على مستوى العالم، ماشي، مش طب عشان توصل لده ايه الخطوات اللي انت حاططها لنفسك عشان تمشي بيها عشان توصل للجول ده؟ أم... أم... السوشيال ميديا او الماركتينج لازم ياخد واي تاني مختلف، وده من ضمنها اللي احنا قاعدين ماشي. مثلا. يلا اهلا بيك يا باشا. يبقى ليك اكسبوجر اكتر، ممكن تواصلك مع الناس يبقى اكتر، الموضوع ياخد بروفيشناليتي اكتر. اكيد في علم طيب. انا لسه ما اعرفوش، اكيد هدور عليه هدرسه. يعني كل العلوم بتاعت ربنا دي يفتح لنا بيها. آه، عايز اشتغل على نفسي اكتر في الزياده، ممكن ادرس تخصصات تانية برضو، ما عنديش مشكله خالص. مم. نخش ناحيه، عشان بعمل اندو سيرجري كده، ممكن نروح ناحيه الامبلانت دي. نفسي برضو من الحاجات اللي انا حابب عايز. تخش تسيب الاندو بقى؟ مش اسيب. يعني مش هنسيب، بس اقصد بس يعني يبقى عندك انترست في حتة تانية. برضو مش انترست، بس هي اللي انت وانا بتكلم على البيشنت وانا بقول بلان ايه وبلان بي، يبقى هو وانا بتكلم فعلا يعني انا عارف انا عارف كده خلاص. يعني ما وراء البراميل في الاندو. اه. فاهم؟ خلاص انت عارف انت ايه اللي اه، ما هيحصل في ورا اخر البراميل الاخر، دي. خلاص خلص. طب في الامبلانت انت برضو بتتكلم من فوق مم. مش من تحت. مم. فعايزين نمد ده ايدينا. علم كبير ده يا اخ. وجميل. اه. واوسع. واوسع بقى. يعني واوسع. نخش بقى في بحبوحة كده من واوسع. الوقت ومن الزمن. وهي الميزه بقى ان انت كمان مع الاندو سيرجري، فاحنا بنروح ودي حلوه مع الوان تو وان بقى، كمان مم. كورسات الوان تو وان. ما تكلمش انت طيب. على الوان تو. يعني ما انت احكي لنا برضو عن الوان تو وان. انت اتكلمت شويه عن الاكاديمي بتاعتك. بص، و الوان تو وان جت فكرته منين؟ انا ما بحبش الزحمه، مم. وما بحبش ان انا ازاحم مع حد على حاجه. مم. سيدنا موسى كده مرحب بعد ما سقى وقف على جنب كده. فانا ما بحب. فاحنا بعد ما كان الاول كانت الدنيا هاديه في الكومبوزيت، يعني كنت انا وعبد الرحمن الكورسات، هو بوستيريو وانا انتيريو رابر دام، ومفيش حد تاني في مصر بيدي كورسات. مم. مم. بعد كده ما شاء الله الفكره نجحت والناس ابتدت تجرب، انت عارف كله بياخد كورس وعايز يعمل انا كورس كمان سمعت ان في ناس بتيجي تحضر معاك الكورس وتخرج تعمل نفس بس بقى الكورس. عشان بزعل. بس ما اعتقدش ان دي حاجه تزعلك. يعني ليه تزعلك؟ بص، يعني هشرح لك الموضوع ايه الحلو وايه اللي وحش. انت نيتك ان انت بتعمل ده مبدئيا علشان تعلم الناس وتنقل العلم بتاعك بس لناس تانية. ده حلو بقى، احنا بنتكلم عليه بقى ما اقول لك تاني، هنرجع تاني بقى. اه. انا ما كنت الاول بعمل از جروب. مم. انت بتقول ايه اللي خلاك لا احنا 1 تو دلوقتي 1؟ بنتكلم في الوان تو وان. ما انا هرجع لك خلاص اقول بقى. لك بقى ايه اللي ماشي. خلى عمل 1 تو 1. ماشي. عملنا احنا الجروب والكلام ده، الدنيا زحمت كتير اه. وبقينا كتير. وكمان الناس ما اعتقدش انها تستفيد نفس الاستفادة. فجي ساعتها اللي حصل، ساعتها انا ابتديت افكر. رجعنا بقى القصه التاني، ان انت بقينا الضرب في السعر مم. وما بقتش الكواليتي. فخلاص، فانا قلت خدت ستيب باك لورا. مم. لا مش هينفع، ده مش السين بتاعي. مم. انا هعمل حاجه برايفت. مش هتصدق، انا اتكلمت ساعتها كان دكتور بلال موافي بتاع بيب ودان، بيبودنت. واتكلمت دكتور احمد مسعد بتاع حياه، والدكتور احمد مسعد. ومسعد سليم في دمياط وكده. انا يا جماعه هم الناس دي محترمين جدا. هعمل 1 تو 1. مم. فطبعا الناس قاعده تضحك، مين مجنون رايح يزرع في الصحراء؟ مم. ده ما كانش تجيبش. حد عمل القصة دي قبل كده. ايه اللي يعني ايه وليه؟ تقفل على نفسك عياده عشان تقعد يوم مع اتندي هيجيب لك كام وتاخد كام؟ طب سعر يمين شمال. كلمت خسران. الناس دي
بكل المقاييس ورقه وقلم خسران. ما فيش بقى. عملت اول واحد 2019 مع دكتور عمر رجب، ما شاء الله كان هو خد البورد الاسترالي، بحبه، ده اول واحد امن بيك، فلازم ده اول واحد ما يتنسيش يعني. اللهم لك الحمد دخلنا في 127 ما شاء الله، عملنا 6 كورسات في دبي. انا كل ما اغمض عيني كده الرقم بيزيد. فبس إن اول واحد ده ما يتنسيش عمر رجب يعني، دكتور عمر رجب ده حبيبي. فده اتعمل اول واحد. وتاني واحد كان دكتور احمد حازم في 2020. جاب بعديها جت بالظبط لوك داون، كل الناس اللي كانت بتعمل جروب هي مفيش بس 1 تو 1 بس. فبقينا احنا كانت شغاله. فهنا من ضمن البروموشن اللي كان بيتقال ان انت عشان عدوه الكوفيد البس ماسكك وتعالى. بالظبط. ففضلنا في الفتره دي حلو. طب انت بتقولي دلوقتي انت بتنشر الموضوع دلوقتي نجح وسمع لدرجه ان في ناس كتير بقت بتعمله، دي حاجه مش مزعلاني. ولكن ايه اللي مزعلك بقى؟ بالظبط بقى. انا اللي يزعلني اللي هو كريم اهو، انا ممكن لما كومبيت مع كريم انزل بفكره تانية. انا احب دايما، عارف انت كده، بي ام ومرسيدس، مش شرط اصلا كرياتيفيتي. لكن ان انا اجي اشفك انت شخصيا. هي الصين اول ما بدات تشتغل عملت ايه؟ راحت عملت كوبي للحاجه، وبعد كده ابتدت تطور. بس انت بقى بتتكلم بقى في كوبي رايت، فانا ما اجيش اقوم انا واخد كل اللي انت بتقوله بتاع بسنين بالكلام ده كله واروح ريكورد اقوم انا منزل يعني. كوبي بيست. مش تزعل؟ ماشي، بس زي ما قلت لك بقى، انت لو انا نيتي كده انا عايزك تتعلم، ما عنديش مشكله خالص، او وانا استفدت والدليل على كده ان انا في كل الاحوال ان انا بقول لك اسمه ايه ده، ما بخبيش عليك حاجه، كلها اتعلمت. بس انا بحب دايما ان هو ايه، يا باشا اعمل انت التكنيك بتاعك وكلنا نتعلم منه، لكن ما تاخدش فاهم القصه. هيظل الاصلي اصلي والمضروب مضروب، معروف يعني. يعني مهما هو راح وجه. بس انا مش انا انت اللي عملت اختراع للموضوع يعني. انا بتكلم معاك دلوقتي زي ما بتقول احنا 2 اصحاب، مش هقعد بقى ادعي المثاليه عشان قدام الكاميرا فاجيب كبشري في جزء مني قلت لك ايه اللي زعلني ووضحت لك. لكن هو بدل لك ناس كتير عملت ال1 تو 1 يا باشا، بقى في 1 تو 1 لكل مواطن دلوقتي. صحيح. ودي في حد ذات ده حاجه تفرحك ان انت لو انت ما كنتش عملت حاجه كويسه ما كانتش الناس قلدتها او نجحت. صح. لكن انا بقول لك زي ما في برايت سايد في دارك سايد، فايه اللي انا زعلني بس كده يا باشا اعمل الصبح 1 تو 1. بس زي ما انت بتقول انا سبت الاندو، سبت الدنيا كلها ودخلت اندو، سبت الاندو ودخلت في بروكن فايل، فبرضه الناس ورايا بتنط ورايا. طيب دي حاجه كويسه تقول لك ان انت اكيد ماشي في خط صح، اكيد ماشي في طريق مظبوط، اكيد زي ما بيقولوا كده الشجره المثمره. انت فاهم يعني. مستنيين بقى حد يعمل حاجه جديده كده. طيب. ان شاء الله. حاجه اخيره تقول لنا، لو انت النهارده كمحمد صلاح هتبدا من اول وجديد، يعني النهارده احنا قفلنا كل الحاجات اللي عندك، الاكاديمي والعياده وكل الحاجات. يا ساتر يا رب. يعني ده بعد الشر يعني. بس انت ايه، صحيت من النوم الصبح كده زي بيل جيتس قال لك والله يا باشا انا الشغلانه دي مش عاجباني، انا هبدا شغلانه تانية، ايه اول حاجه تعمل؟ حاجه تانية غير طب اسنان؟ لو اشتغل حاجه تانية او هتبدا طب اسنان تاني بس بشكل مختلف. كالعاده انفست في نفسي، لازم انزل السوفت وير الاول بتاع الحاجه اللي انا هعملها بالظبط. انا ما بعرفش اتعلم، ما بعرفش. بص اقرا اول كلمه، فانا مش هعرف انزل اشتغل. ما انا قلت لك، ما انا في الاول قعدت سنه ما باخدش فلوس في امتياز علشان اتعلم. فهنزل هعك في بق الناس يعني، هاخد فلوس احس انها حرامي. اول حاجه هتعملها هتعلم. ما اتربيت على كده، اللود نزل الويندوز ما كان كلمني في. طيب حابب تقول ايه للناس بقى لسه بتتخرج جديد، لسه في امتياز او بعد امتياز على طول، ولسه الدنيا قدامهم مفتوحه فيها مجالات كتير قوي ومش عارفين يروحوا فين، وحروب وازمات وحاجات، فحابب تقول لهم ايه او حابب تديهم نصيحه عامله ازاي؟ نصيحتي لاي حد ان احنا كبني ادم احنا ترايبود، تمام يعني. انت فيزيكال ومنتال والروح اللي هو السبيرت. فانت الجانب اللي هو لازم تقرب من ربنا، وبالذات في الفترات دي يعني اللي هي عصيبه. الرياضه مش اوبشن، وبالذات انت كدكتور سنان وانا وانت عارفين الكلام ده، ظهر وكتاف ورقبه نفسيا حتى يعني. الاندورفين والدوبامين بعد الرياضه ده يا جماعه ديتوكس الحلال، ما ينفعش بحاجه تاني. وان هو يشتغل على نفسه كتير ويصبر. المشكله بصراحه اللي انا بلاحظها، انا مش هدعي المثال اقول وانا صغير بدري كنت فراك وعايز انجز ولكن ما توصلش لمرحله ان ده اللي يغلب عليك لدرجه ان انت يعني زي ما انت قلت كده، هو انا مش هتحرك اللي ما اعرف دي بكام. الكلام اللي احنا بنتكلم كنت بنزل وبفرك وبتاع علشان، فلا يا معلش حبيبي، انت في كتير قوي فاتوره ده انت هتلمه بعدين، فانت بتدفع في الاول. فلو انت مش مقتنع ان انت في الاول يعني حبي
يعني ده بيقول لك ايه، نو بين نو جين. صحيح. ده يعني قانون الحياه مم. وسنه الله في الارض التدرج. مم. يعني لازم نحط في دماغنا دي. لو انت مفيش نطاط، مفيش يعني لو انا قفزات. محمد يا عم، ده احنا لو بنتكلم سيدنا يوسف، لو حد جاب تاريخ حياته انت هتترمي في الجوب وتاخد تبقى عزيز مصر، انت ممكن يقول لك مش مش التاريخ ده هيصدق. كله. مش هيصدق. لكن انت بص هو صحيح. كده فين وطلع فين. مم. فمعلش حبه صبر وحبه مم. تعب هتوصل. لكن ان انا كريم ما شاء الله انا شايف في نهايه خلاص بيلعب ماتش اعتزاله، فكريم بقى انت ما يريح شفتش وانا قبل كده اخد. احنا كنا بنعمل ايه؟ ما ينفعش تبقى انت عايز تجيب نهايه طريق وتبقى هي بدايتك. مم. ده مش عدل في الدنيا. مم. انا عارف ان دلوقتي في حاجات كتير بقت بتنجز مم. في فترات اكيد احنا بالنسبه لاهالينا مرفهين، واحنا اولادنا هيبقوا مرفهين. دلوقتي انا كنت قدك ما اعرفش. وكل جيل ليه التشالنج بتاعه وليه الصعوبات، مش هننكر الكلام ده خالص، كل واحد فينا كان ليه. ولكن اللي انا شايفه يعني اتس ماتر اوف تايم، ولازم نريسبكت تاني بقى عشان الاحترام. انا شايف الفتره دي اكتر حاجه مرعبه. مم. تحترم اللي اكبر منك. مم. يعني زي في الجيش كده يا باشا، انت دفعه اقدم، مم. يعني السينيورتي ليها ادب. حتى لو انت كجونيور بقيت اشطر من السن مم. باشا، مع بس احترامي في ليك، حته احترام لازم تبقى ما موجودة. ينفع. وفي حضرتك دي بقتش نسمعها لا لا مش يعني. حضرتك ايه. فدي يا ريت يا ريت نقول حضرتك. طيب ما حضرتك نورتنا جدا. نورتنا جدا والله النهارده. انا سعيد جدا جدا جدا. انا مبسوط قوي ان كلام انت القلب. جيت، ومبسوط ان انت يعني عرفنا في الاخر ناخد منك ميعاد، لان انا مش زي ما بقول للدرجه دي لك بقى، مش لا للدرجه دي احنا بقى، قعدنا مش كتير للدرجة قوي دي، عشان ناخد منك مش ميعاد. للدرجه دي. بس فعلا ما يعني خلينا نتكلم بجد انت من الناس العزاز جدا على قلبي، وانا وان انا كمان والله. ببقى مبسوط لما بشوفهم ناجحين، وانا ببقى مبسوط لما بلاقي ليك مؤتمر او معرض نازل فيه سبيكر لحد او ببقى مبسوط فعلا ليك، لان انا عارف قد ايه انت بتهتم بالتفاصيل، عارف قد ايه انت ما بتعملش حاجه كده يعني بتعدي كده وخلاص. لا انت لازم تجيب اولها واخرها، ودي جت منين وده وراحت بياخد فين. وقت. بياخد وقت كتير جدا. يعني انا هو بقول ان انا لما باجي ابيع لك حاجه انا بتعب جدا. يعني انا ممكن ابيع ل10 غيرك، ودي حقيقه والله. انا متعب ممكن ليه ابيع كده؟ ل10 غيرك في نفس الوقت اللي ممكن ابيع لك فيه الحاجه. انت بتجيب لي اساسها وبعدين طب مبنيه على ايه، طب ودي مقارنه بكذا عامله ازاي، وي فانت بتقعد تعصر في الحاجه عشان توصل في الاخر للاوبتيمم اللي هيخليك انت تبقى راضي، عشان تدي العيان بتاعك لا وعشان اما اقول ان الحاجه دي كويسه يبقى الحاجه دي دي كويسه، حقيقة. مش دي حقيقة. لا دي حقيقة. فأنا بحييك على ده جدا، حبيبي. وسعيد جدا إن أنت انا نورتني اكتر وشرفتني والله. النهاردة. وإن حبيبي. شاء الله كمان 5-10 سنين يبقى في بودكاست نحكي تاني عن الحاجات اللي أنت عديت بيها ان الفترة اللي شاء فاتت، الله ان شاء يكون الله. في نجاح ونجاح أكبر، اللهم امين. يكون فتحت العيادة أو السنتر بقى الجديد إن شاء الله. ان شاء الله. ربنا يكرمك يا دكتور الله محمد. حبيبي سعيد يا جدا إن أنا باشمهندس شفتك كريم يا النهاردة. جميل. كل سنة وأنت طيب. توسع أشوفك السلام. دايما على خير. ان شاء الله حبيبي. لحد هنا احنا خلصنا البودكاست بتاعنا النهارده مع دكتور محمد صلاح، وان شاء الله مستنيينكم بودكاست جديد مع نجم جديد وقصة نجاح جديدة. اشوفكم على خير.